ممتاز. أو 88 جزء من الثانية، توقيتها ممتاز. خلونا ننتقل إذن. طبعا الأبرز قبل الانتقال للزميل محمد بن بريك هي كلثم، وحضور أيضا متوقع أن تكون في يومها بإذن الله، وكلثم كذلك، ونشاهد شوط حماس، منافسة وشوط حماسي مثل ما ذكر نعم. أبو ذيب. محمد بن بريك، أسعد الله أوقاتك بكل خير. كلثم حاصلة على 58 من غير أوامر، وحضور 9 و6 أيضا من غير أوامر. الله يمسيك بالنور والسرور أخوي سالم وضيوفك الكرام ومشاهدين قناة الريان. بالفعل مثل ما ذكرت سالم، أسماء قوية، أسماء مرشحة لانتزاع الشلفة الذهبية في هذا المساء. أكيد الكل والعيون تتوجه، عيون ملاك الهجن في الخليج، على أشواط الجذاع في هذا المساء. أشواط نارية، أشواط نتوقع معركة الليلة على انتزاع الرموز المقدمة، وبالتحديد شوط الشلفة لقوة الأسماء الحاضرة. الترشيح ضايع سالم، حاير. تلتقي هذه الأسماء الليلة في هذا الرمز الغالي، رمز مهرجان الأمير الوالد، سمو الأمير الوالد. معي محسن بن مبارك الشهواني، أحد الشباب المتابعين دائما لما يدور من أمور في ميادين السباقات، وأيضا من الطاقم، من طاقم المضمر الهادي سعيد بن عبد الهادي الشهواني. حياك الله، سعداء بوجودك يا أبو مبارك، ويا مرحبا بك. مرحبا أبو بريك، مرحبا ومسهلا. نعم، أشواط نارية الليلة. لو تحدثنا عن الشوط الرئيسي، هجن الشقب مشاركة بكم مطية في الشوط؟ والله محضرين إن شاء الله 4 شوط المفتوح. نعم، أبرز المرشحات في هذا الشوط عندكم وعند المنافسين؟ والله عندنا طول عمرك كلثم إن شاء الله. نعم. وعندنا هجن الشحانية حضور. نعم. صاحبة الرمز. نعم. في العام الماضي. نعم. والله يوفقنا إن شاء الله. الله يوفق الجميع. توقعاتك سيناريو الشوط كيف بيكون؟ والله على حسب أبو بريك، الجو مثل ما تشوف هواء وبرد. نعم. والله كريم إن شاء الله. نعم، والهواء استقوى نعم. قبل شوي. الله. نعم، في هواء. اتوقع الهواء بيحد من التوقيت. أكيد. نعم، إذا كانت الإثارة حاضرة والأسماء حاضرة، ما يهم التوقيت، أهم شيء الإثارة في الشوط. نعم صحيح. نعم، توقعاتك السبق متى بيحسم الشوط؟ والله عندنا امتار الأخيرة. توقع كلثم ولا حضور الليلة، ولا هل هناك مفاجآت؟ والله كلهن سبق، ولا نقدر نقول كلثم ولا نقول حضور. نعم. وعلى نسأل الله التوفيق إن شاء الله، ونقول إن شاء الله إحنا عندنا. نعم، توقع إن شاء الله أن يكون مع كلثم، ولكن توقعاتك هل فيه اسم مفاجآت عند الشحانية ولا عندكم؟ أكيد لازم في مفاجآت يا أبو بريك، بس هذول الثنتين هم السبق، لكن ممكن تجي واحدة ثالثة تاخذ الرمز الليلة؟ أكيد، لأن كلهن سبق، كلهم شاركت على سبق. كلها اللي مشاركات في الشوط مرشحات؟ كلهن سبق. نعم، والقعدان ايش ترشح فيه؟ والله القعدان كلهن قوى، ختال قوي. عندنا مبلش صاحب الرمز بن خالد المؤسس. نعم. والله كريم ان شاء الله. بيض الله وجهك. توقيتات، عطى توقيت في ظل الهواء؟ والله ما اقدر اعطيك توقيت. نعم. الحين انه هواء، ما يمكن يزيد الهواء، يمكن ينقص. نعم. فما نقدر نعطيك التوقيت. بيض الله وجهك يا ابو مبارك، وشكرا جزيلا وموفق ان شاء الله. مرحبا يا ابو بريك. اذا يا سالم، هذا هو عبد المحسن بن مبارك الشهواني، احد المساعدين للمضمر الهادي. نعم. هذه اجواءنا، اجواء الليله. نتوقع ان شاء الله ان تكون المنافسه حاضره والقوه والمفاجات وارده. محمد، انت تقول لي ان التوقيت، ان الترشيح ضايع في الشوط المفتوح. نعم. وين ضايع؟ هو بين كلثم ولا حضور؟ بين كلثم وبين حضور، والثنتين ما ضاع. بين الثنتين. هذا هو ضايع بين الثنتين سالم. يعني ما ندري من اللي بتحسم الشوط. طيب انت من وجهة نظرك من الاخطر، اللي توقيتها 58 ثانية من غير اوامر، ولا اللي 9 و6 ثواني من غير اوامر ايضا؟ والله سالم، اتوقع الليله راح يكون الحكم في والفيصل في ارضيه الميدان راح يترجم مثل ما ذكرت التوقيتات. مباشر محمد، بحكم خبرتك انت رجال مالك هجن. نعم سالم، بقول التوقيتات تختلف، وكلهم في اشواط رمز. نعم، بالإشارة سالم إلى ما ذكرته، حضور مع مضمر ذهبي خائض أشواط رموز وسيوف، والليلة أكيد المضمر الذهبي ما سجلها في الشوط إلا هو عاد العدة ومتأمل منها انتزاع الرمز. كذلك المضمر الهادي شاهدناها في المهرجان الماضي، وصيفة الميهولة، وفي كذلك في أحد المهرجانات في العام الماضي. وكذلك المضمر الهادي مضمر له باع طويل وما سجل كلثم في الشوط إلا هو حاط أمل على انتزاع الشلفة. إذا الأقرب والعلم عند الله سالم، أتوقع بتكون الليلة المنافسة صعبة إلى خط النهاية. وأتوقع الشوط سالم ما راح ينحسم إلا في آخر الأمتار. أتوقع أنا ذيك تعطيني ترشيح، من الأقرب من وجهة نظرك، حضور ولا كلثم؟ والله سالم أنا ما أقدر أقول لك، أنا أقول وجهة هذا نظرك. في علم الغيب، الكل مستعد، ولكن كلثم من خلال ما شاهدناه في مشاركاتها الماضية
خطيرة وكذلك حضور خطيرة، ويكفيها حضور أنها فائزة على اللي فازت على كلثم في المهرجانات الماضية. نعم بيض الله وجهك يا محمد، وحنا عرفنا أن أنت الآن أعطيتني إشارة على كلثم وخطورتها في مسار هذا الشوط، وفالهم التوفيق بإذن الله من خلال هذه المشاركة. شكرا يا محمد. عفوا. هو الحقيقة دخل محمد على المضمرين وذكر أن الذهبي اسم كبير جدا، وهذا بلا شك ابن فاران علم من أعلام التضمير في الخليج، ومنافس صعب جدا، ومع حضور أيضا يختلف الوضع كليا، وكذلك كلثم ومع الهادي اللي حقق إنجازات أيضا عديدة مع الميهولة محبوبة الجماهير، وكذلك مع كلثم اللي أصبح أيضا لها قاعدة جماهيرية كبيرة. نتمنى التوفيق لجميع المشاركين، وننتقل إلى الشوط المفتوح للجذاع القعدان. ثمان أسماء في هذه القائمة الندرة، وكذلك الترشيحات تختلف على 3 أسماء. ختال هجن الشحانية ومع الذهبي سالم بن فران، عليه ترشيحين سالم السندوانة وصالح الدعبة. أيضا السد أو 3 ترشيحات، شكرا يا عبد الله. راشد السعدي أيضا يرشح ختال، إذن هو الأبرز في هذه القائمة. السد عليه ترشيحين مع محمد بن خالد العطية، وهجن الشحانية غانم الهاجري ومبارك الشهواني، وهناك ترشيح واحد من فهد المهندي مع مبلش مع هجن الشقب ومع سعيد بن عبد الهادي الشهواني. لا انتم مع اهل السد ولا انتم مع اهل الختال. نعم. رحت المبلش والله مع السبك وفالك التوفيق يستاهل. نعم. مبلش صاحب الرمز مهرجان مؤسس هو اللي فرق بيني وبين المرشحين بالنقاط، ما اقول لك في سن الجداع. اي متبختم به. نعم ما شاء الله. كان صاحب 3 نقاط لي، مبلش صاحب رمز مهرجان مؤسس يستاهل. ختال صاحب الشوط الثامن لمهرجان المؤسس ما بعد الرموز، وفي هذا الموسم يعني اول معترك شوط رموز يدخله، فما ندري عن وصاحب الشوط الثامن في المحل السادس. نعم بعد ختال المحل السادس، وكذلك مهرجان مؤسس. صحيح. ومزيان من هجن الشقب. زيان حاصل على المركز الثالث والثالث على الرمز. على الرمز في مهرجان المؤسس. نعم. والسد صاحب رمز مهرجان المؤسس مع ابناء القبائل اللي هو شهاب، وانتقلت ملكيته. من اخطر الاسماء شهاب النايف. من وجهة نظرك بين السد وختال، خل مبلش على جنب. زين. تكلمني عن السد وختال. نعم. من وجهة نظرك من الأخطر؟ هو بياخذ منك نتيجة وعقب بيرفع النتيجة على مبلش. السد أخطر من ختال. نعم. طيب من الأخطران، السد ولا مبلش؟ مبلش أخطر. إذا من المخزون الاحتياطي وطبيعة ركضهم. لو تبغي طبيعة ركضهم ترى نول صاحب رمز كذلك اللي موجود، لكن طبيعة ركضهم زاهي يقوم في مقدمة الشوط، والسد يقوم في مقدمة الشوط، ومبلش يقوم في مقدمة الشوط. طيب هذا فيما يخص طبيعة الركض. نعم. أبو ذيب مع السد، سداوي أبو ذيب. السد طال عمرك قعود غدا حديث الشارع الرياضي لأهل الهجن هنا. يحط لكم توقيته 9 ثانيتين بدون أوامر. 9 ثانيتين بدون أوامر. ومبلش 8 و54. 8 و54. اليوم طال عمرك شوط القعدان ما يقل عن شوط البكار من ناحية الأسماء المشاركة. من ناحية الأسماء مبلش. لأن اليوم طال عمرك السد العرب شايفينه في مع أبناء الشعب. نعم. وكان أداءه استثنائي جدا. ما شاء الله. يعني فارق عن سنه بشيء بعيد، ما له منافس، ما له قعود مع أبناء الشعب. ما شاء الله. وانتقلت ملكيته الهجن الشحانية. مبلش من القعدان المصنفة، قعود خذ رمزه بجدارة. صحيح. تسمع اليوم طال عمرك اللي بيرشح ختال ما نهضم حقه، قعود سبوق وقعود ما فيه كلام. استاهل. لكن لو بنروح بين مبلش وبين السد،
يعني بتكون المواجهة قوية جدا وشوط حماسي من الدرجة الأولى. فلهم التوفيق بإذن الله من خلال هذه المشاركة. هذا فيما يخص الترشيحات للأشواط المفتوحة سواء كان الجذاع البكار أو الجذاع القعدان. ننتقل إلى أشواط العمانيات وقائمة بأسماء الهجن المشاركة في الشوط الأول: شوط الجذاع البكار، شوط الطيارة. والله شوط الطيارة فيه 16 اسم. طبعا احنا سميناه شوط الطيارة بحكم انها المرشحة الأبرز في هذه القائمة، وهي جاية الثالث على الرمز في الشوط المفتوح مع الميهولة ومع كلثم، وتوقيتها أيضا كان مقارب للتوقيتات الزمنية 51 و45 جزء من الثانية. كلثم صاحب المركز الثاني 58، الميهولة 48 ثانية. إذن الطيارة هي الأبرز. غانم رحت مع صاحبة الرمز نعم في شوط العمانيات ضي. رحت مع ضي المؤسس. رحت مع ضي، وهن كل ابوهن طال عمرك فيهن الخير والبركة وفيهن السبك موجود. الطيارة وضي ولا نلغي اللي موجودات معها من باقي الهجن. نعم. كل ابوهن هجن سباق وهجن مصنفات لهذا الشوط. في ترشيح على مريفة من مبارك. نعم. فهد، وش علوم مريفة؟ مريفة إذا هي الباكرة اللي كنا نتكلم عنها أمس، منتقل من صاحبة شوط المرسيدس، منتقلة من كيتا، من أبناء القبائل، لا وصاحبة شوط مرسيدس. فلهم التوفيق بإذن الله. أيضا ولكن هناك شفوف رقم 13 رموز، شفوف صاحبة رموز. وين؟ رقم 13 شفوف مع جابر. نعم. هجن الشحانية. نعم. فلهم التوفيق بإذن الله. فهل أنت أيضا ترشح الطيارة، تأكد على خطورتها؟ نعم. طيب، خلونا أيضا ناخذ قائمة بأسماء الهجن المشاركة في شوط الجذاع القعدان، شوط العمانيات. طبعا مشاهدينا الكرام، أبرز المرشحين في هذا الشوط سليمي هو اسمه، اللي هو مشكور سابقا مثل ما ذكرت يا أبو ديب، وسبعة أسماء ندرة الندرة. يعني شوط مثل ما قال فهد بن حباب الله يذكره بالخير، شوط لقمة يبتدي وينتهيهم كلهم مع بعض، لا حد فارق عن الثاني، بيحركون مع بعض وبيجون مع بعض. السليمي 59 والله توقيت قوي يا أبو ديب. 59 ثانية، عليه 3 ترشيحات، هو الأبرز. هناك ترشيح على سيلين، هجن الشحانية، شبل المضمرين، وكذلك كفو، هجن الشحانية وأيضا شبل المضمرين، وفالهم التوفيق بإذن الله من خلال هذه المشاركة. فهد. سليمي صح. فهد رشحت سيلين. نعم. حاصل المركز الثالث على الرمز. ثالث على الرمز. طيب. نعم. لكن أتوقع من ضمن الأسماء حضور، وكذلك هذا الشوط السادس في المحل السادس سيلين. اي نعم. نعم. حضوره كان قوي، وأتوقع يكون حضوره أقوى اليوم. لكن بعد أتوقع أول رموز الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني مع العاصف تكون في هذا الشوط. أتوقع وصيف الرمز تكون في هذا الأشواط. نعم، في هذا الشوط بالذات. في هذا الشوط العاصف ليه؟ وصيف الرمز في مهرجان، وماخذ الشوط العاشر في المحل السادس. وصيف الرمز وماخذ الشوط العاشر، وحضوره قوي، وقعود وصيف رمز والله مو بسيط. لا مو بسيط. وصيف رمز وحطه في الاشواط المتاخره. نعم. لان هذه طريقه التجهيز. صحيح. يحافظ على لياقته. ابو ذيب والله كل مشكور او السليمي، كل ابوهن قعدان كفو. لا السليمي ولا الواعي ولا العاصف ولا صايب ولا سيلين ولا كفو ولا مجد. هذه قعدان كل ابوها قعدان مصنفه، ويبقى الترشيح الاكثر. نعم. مع السليمي. طيب نروح لشوط يمكن الوقت بدا يداهمنا، شوط الانتاج الجذاع البكار. هذا شوط الصغيرة، ما شاء الله تبارك الرحمن وفالهم التوفيق. 5 ترشيحات على الصغيرة، ما عدا سالم السندوانة غير ترشيحه مع الماهر. أيهم اختار الماهر ولا الصغيرة؟ الصغيرة. أبو ذيب.
الصغيرة. إذا الجميع يتفق على أن الصغيرة هي الأخطر ولا يلغى حضور الباقيات. نعم ما نلغي، لكن بس أقول لك يعني كصاحبة معطيات وهي صاحبة الرمز تستاهل ماهر. 11 اسم في القائمة هذه. نعم. فلهم التوفيق بإذن الله. قائمة بأسماء الهجن المشاركة في شوط الجذاع، القعدان، الإنتاج، شوط كهرمان. نعم، إذا مشاهدينا الكرام 10 أسماء. كهرمان هو صاحب الرمز، وتين هو الوصيف على الرمز في مهرجان المؤسس. بين الأول ووصيفة. بين الأول ووصيفة. لكن هناك الواعي بعد الهجن الشحانية ترى صاحب رموز. صاحب رموز. نعم. الواعي له خطورة يعني. له خطورة كبيرة. لكن احنا نروح مع كهرمان. أنتم. أنا ما أروح معكم. نعم. كهرمان نروح مع وتين. يستاهل. وبارود للشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز الثاني تحت إدارة النظام الحسين بن محمد بن سالم زفران، من أخطر المقاتلين في الشوط هذا. يقوم في مقدمة الشوط اللي هو بارود الشيخ فهد بن سعود. بارود قوي له وصله بعد. فهد الشيخ فهد بن سعود آل ثاني. غزيلان أيضا عند سعادة الشيخ سعود بن فهد آل ثاني، وأيضا الريان عند سعادة الشيخ فهد بن سعود أيضا. ولفان هجن البدع بعد موجود. مبشر هجن المرخية. نعم. شلومه. هجن المرخية حضرت عندنا سن الحقائق وانتزع الرمز عند الشاعرة. نعم. انتزع رمز الحقائق، فلهم حضور دائما، وفي أشواط الإنتاج بعد حضورهم بعد قوي كذلك يدعمون العزو بالمشتريات، وشفنا حضورهم في أشواط مفتوحة. ومبشر من الهجن اللي يتصنف في أشواط الرموز. ما شاء الله تبارك الرحمن. طبعا الترشيحات كلها مع هجن الشحانية ومع المشاغب. محمد بن خالد العطية كهرمان، ووتين مبدي أيضا مع محمد بن خالد العطية. لفان هجن البدع. لفان هجن البدع منافس عندنا في ميدان الشحانية، صاحب نقاط، المركز الثالث، المركز الثاني، وصيف. فأتوقع ما حضره مضمر راشد محمد مدهوشي في هذا الشوط إلا أنه. من الأخطر؟ أبو ذيب. من الأخطر على كهرمان ووتين؟ الواعي. والله يمكن الواعي وبارود بعد. بارود القوية اللي تقوم قدام. بس بيضغطون عليه. يضغطون عليه، هو بيضغط عليهم بعد. هو بعد المطية اللي تروح قدام تضغط على الشوط، ما أنت مخليها تروح يستفزونها وتامن. هم مستفزين. هو اللي بيستفزهم. هو رايح قدام. فله التوفيق باذن الله. اذا مشاهدينا الكرام هذا فيما يخص اشواط الفتره المسائيه. نتمنى التوفيق لجميع المشاركين. 9 أشواط، من بين هذه الاشواط اشواط الرموز. اشواط الغد يوم الجمعه راح نكون كما تعودنا دائما وعودتنا اللجنه المنظمه لسباقات الهجن على الاشواط التراثيه التي من خلالها نحافظ على هذا الموروث وكذلك على هذه الرياضه. وشهدنا ايضا الاقبال المتزايد من عام إلى عام، فشكرا لجميع القائمين على اللجنة المنظمة لسباقات الهجن على هذا الجهد الجبار الذي يقدم في ميدان الشحانية، سواء كان في التنظيم والإعداد والاستعداد للمهرجانات التي تقام هنا أو أيضا لهذا المهرجان التراثي. 3 أشواط، شوطين راح تكون من 3 كيلو متر، وشوط واحد راح يكون من 2 كيلو متر. فلهم التوفيق بإذن الله من خلال هذه المشاركة. وصلنا إلى خط النهاية. شكرا للمحلل الفني والخبير في مجال سباقات الهجن غانم بن ردة الهاجري، بيض الله وجهك أبو ذيب وما قصرت. العفو، وجهك ما يلام. أيضا الشكر موصول للمحلل الفني لقنوات الريان فهد المهندي، بيض الله وجهك أبو علي وأيضا ما قصرت. وجهك أبيض يا رب. تقبلوا مني ومن فريق العمل أجمل التحايا، وإلى أن نلتقي معكم بإذن الله يوم السبت. نترككم برعاية الله وإلى اللقاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله مساءكم بكل خير. نحييكم من هنا من أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة في 5 أيام هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان سمو الأمير الوالد لسباقات الهجن العربية الأصيلة. هذا المهرجان السنوي الذي يأتيكم في هذا اليوم، يوم الخميس 23 من يناير من عام 2020 الموافق 28 من جمادى الأولى لعام 1441 للهجرة. يوم تاريخي للفائزين برموز الذهب، يوم الذهب. نتمنى التوفيق للجميع، ويستعد في هذه اللحظات أول أشواطنا الرئيسية أقواها على الإطلاق، وجائزة عينية قيمة إضافة الشلفة الذهبية. الجائزة العينية هي الشلفة الذهبية بالانتظار، إضافة إلى $500,000 ريال رصدت للفائزة بالمركز الأول. تشارك في هذا الشوط عديد من الاسم المرشحة وعدة أسماء مرشحة أعدت لهذا المهرجان السنوي الكبير. هذا هو الشوط الأول، شوط الشلفة الذهبية، هنا على أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. مسافات هذا اليوم هي 6 كيلومترات، حيث ينطلق هذا المهرجان السنوي الكبير بالتوجيهات السامية والأوامر الكريمة والدعم السخي والدعم اللامحدود من سيدي حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى، يحفظه الله ويرعاه من كل سوء ومكروه. اللحظات الأخيرة مشاهدينا الكرام عبر قناة الريان الفضائية، عبر قناة الدوري والكاس، عبر موقع لبرقة في بثه المباشر. الاستعدادات الأخيرة ثواني تفصلنا عن الانطلاقة، ما هي إلا لحظات وينطلق شوط الشلفة. العيون تراقب ستارت الانطلاقة، بوابات الانطلاقة، وهذه الهجن قد اصطفت والمضمرين قد استعدوا بأجهزتهم لمسايرة ومواكبة أحداث هذا الشوط الأول الرئيسي، هذا الشوط التاريخي. للتاريخ الليلة الشلفة الذهبية، للتاريخ من سينتزع الشلفة الذهبية. رشح المرشحين، رشح الخبراء، توقع المتوقعون، ولكن في النهاية العلم عند الله سبحانه وتعالى لمن الشلفة الذهبية، لمن ناموس الجذاع المفتوح. أقوى أشواط المهرجان لهجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ، بانتظار انطلاقة شوط الشلفة الذهبية. تشارك في هذا الشوط رشيدة، كلثم، طيش، الديحة لهجن الشقب، قمرة الخطية لهجن الشحانية، مذعورة وقرار من هجن المرقاب، حضور، طرب، عجيبة، هيمنة من هجن الشحانية مع تواجد المضمرين. وهكذا مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم يعطى هذا الشوط إشارة البدء والانطلاق، حيث ينطلق شوط الشلفة. انطلق شوط الشلفة مشاهدينا الكرام في كل مكان، ينطلق هذا الشوط التاريخي، هذا الشوط القمة بالأسماء، القمة بحضور الأسماء الحاضرة والمضمرين. تواجد المضمرون سعيد بن عبد الهادي الشهواني، محمد بن خالد العطية، سعود بن علي المحاربي، سالم بن فاران، جابر بن سالم بن فاران، هم من يقفون خلف إدارة وتضمير هذه الهجن الحاضرة، هذه الهجن المتواجدة، الشلفة الذهبية وال500,000 ريال بانتظار الفائزة بناموس هذا الشوط. من ستوشح بالزعفران بوشاح المركز الأول؟ من بطلة الشلفة؟ يا جماهيرنا الأعزاء، يا متابعينا الكرام في كل مكان، نتجه إلى مقدمة الشوط ومن تحتل المركز الأول وتسيطر على الشلفة.
هيمنة تهيمن على المركز الأول، على صدارة الشوط، على المقدمة هيمنة بشعار هجن الشحانية بالأدعم الكبير، وضع على ظهرها الأدعم بقيادة الشبل جابر بن سالم بن فاران في هذه الأجواء الشتوية، هذه الأجواء الرياضية الباردة الليلة، الأجواء الباردة، ولكن هذا الشوط النار، هذا شوط ساخن. لا يشعر المضمرين المسايرين، لا يشعرون ببرودة الطقس نظرا لحرارة هذا الشوط، نظرا لرتم هذا الشوط السريع. المركز الثاني تصل عجيبة لهجن الشحانية مع سالم بن فاران، يتابع عجيبة على المركز الثاني المضمر الذهبي، بينما دور المركز الثالث وصلت الديحة، انطلقت الديحة لهجن الشقب مع المضمر الهادي سعيد بن عبد الهادي الشهواني يتابع الديحة، بينما المركز الرابع تصل كلثم أبرز المرشحات في هذا الشوط من هجن الشقب مع المضمر سعيد بن عبد الهادي الشهواني، يتابع كلثم على المركز الرابع، بينما دور المركز الخامس ومن تتقدم طيش لهجن الشقب مع سعيد بن عبد الهادي الشهواني الحاضر في هذا الشوط ب4 أسماء، حاضر برشيدة وبكلثم وبطيش وبالديحة. إذن لمن ناموس الشوط أقوى أشواط المهرجان للجذاع المفتوحة لمن من هؤلاء المضمرين، من هؤلاء العمالقة. العودة إلى مقدمة الشوط، كيلو وين انقضت من عمر هذا الشوط، شوط الشلفة، حالة الاستنفار القصوى عند المضمرين مع الجماهير، يترقبون نتيجة هذا الشوط، ما سيسفر عنه شوط الشلفة لمن من هذه الأسماء المرشحة الليلة من هذه الأسماء، حضور ولا كلثم ولا رشيدة ولا هيمنة ولا من هذه الأسماء المرشحة الليلة مع مضمرينها. ياهو شوط، ياهي معركة طاحنة على انتزاع الشلفة الذهبية الليلة، الشلفة الذهبية. ما زالت هيمنة تهيمن تسيطر على المقدمة، ما زالت المقدمة شحانية، هيمنة من هجن الشحانية بقيادة الشبل جابر بن سالم بن فاران. المركز الثاني تتقدم عجيبة لهجن الشحانية مع المضمر الذهبي سالم بن فاران، يتابع عجيبة في هذا الشوط العجيب، في هذا الشوط الرهيب. المركز الثالث تصل كلثم، تتقدم كلثم. الله، مرحبا بكلثم، حللت أهلا ووطأت سهلا يا كلثم. وصيفة الشلفة مرتين الليلة تبغي الشلفة، ولسان حال كلثم الثالثة ثابتة في كل الأمور، ولكن هجن الشحانية تسيطر على المركز الأول، تحيط بالمقدمة إحاطة السوار بالمعصم من خلال تقدم هيمنة وعجيبة على المركزين الأول والثاني. شحانية المقدمة، بينما بقية المراكز المذاعة لهجن الشقب مع تقدم كلثم أخطر هجن الشقب في هذا المساء، أبرز المرشحات، أبرز الحاضرات، بينما رشيدة تتقدم. يا سلام، الهادي غير هادي الليلة، غير هادي أبدا. سعيد بن عبد الهادي الشهواني غير هادي مع هجن الشقب في هذا الشوط الملتهب. لمن الشلفة يا مضمرين، لمن الشلفة. هجن الشقب أخذت تهاجم مع المركز الثالث والرابع والخامس في هذه اللحظات. هجن الشقب تتسلل إلى دائرة النداء والإذاعة، بينما المركز الخامس تتقدم وصلت في هذه اللحظات طرب لهجن الشحانية، طرب تتقدم مع المضمر الذهبي سالم بن فاران، وطرب أيضا خطيرة للغاية في شوط الشلفة. ما زالت هيمنة تسيطر على المركز الأول، تهيمن على صدارة الشوط، ما زالت هيمنة على المركز الأول، على صدارة الشوط، على المقدمة. الله،
المركز الثاني عجيبة لهجن الشحانية مع المضمر الذهبي سالم بن فاران، بينما رشيدة بدأت تقترب، بدأت تتسلل لهجن الشقب مع المضمر الهادي سعيد بن عبد الهادي الشهواني. طرب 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 تتقدم على المركز الرابع في هذه اللحظات لهجن الشحانية، تلاحق كلثم خطوة بخطوة في هذه اللحظات. بدأنا نقترب من الشلفة يا مضمرين، بدأت الشلفة تلوح في الأفق. الله، كلثم تتسلل، ولكن أرى الهجوم الشحاني على كلثم من خلال انطلاقة هيمنة وطرب على المركزين الأول والثالث، ولكن بدأت تتسلل كلثم، بدأت تنطلق كلثم، بدأ يتحرك الهادي، بدأ يتحرك المضمر الهادي، وهذه رشيدة على المركز الأول لهجن الشقب. رشيدة مع المقدمة 1500 متر. الشلفة رشيدة تحرك الطرب، انطلق الطرب لهجن الشحانية مع المضمر الذهبي. الله، يا سلام رشيدة على المركز الأول، رشيدة مع المقدمة، ولكن طرب اللي قلت انها خطيرة مع المركز الثاني. طرب بكل طرب. الشلفة بدأت تقترب الكيلومتر الأخير يا مضمرين، الكيلومتر الأخير يا مسايرين ما بين التنتين. حسم الشوط. طرب رشيدة، رشيدة وطرب. الشلفة بينهم شحاني ولا إلى هجن الشقب. رشيدة انطلقت، رشيدة وطرب، تحرك الطرب. الله، يا الشلفة. طرب رشيدة شحاني ولا إلى هجن الشقب. الهادي المضمر الذهبي، الذهبي رشيدة مع المركز الأول مع الشلفة في الشوط المفتوح. 600 متر الأخيرة، الشوط الغير عادي، الشوط الغير اعتيادي. رشيدة تقترب من الشلفة، ولكن طرب مع المركز الثاني. كلثم قادمة مع المركز الثالث، ولكن رشيدة 300 متر الأخيرة. وصلت كلثم، وصلت المرشحة. هل يسعفها الحظ؟ هل يسعفها التوقيت مع المضمر الهادي؟ يا سلام، الشلفة إلى هجن الشقب، إلى شعار الميهولة في المهرجانات الماضية. شعار الميهولة يسيطر على الشلفة. رشيدة تهانينا لهجن الشقب مع المركزين الأول والثاني، والتهاني لداعم الشعار، لمالك الشعار سعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة آل ثاني. تهانينا لسموه الكريم، وتهانينا للمضمر الهادي سعيد بن عبد الهادي الشهواني. رشيدة تنتزع الشلفة الذهبية لتهدي الناموس لسعادة الشيخ جوعان بن حمد آل ثاني، ولجماهير الشقب، ولسعيد بن عبد الهادي الشهواني المضمر الهادي. تهانينا والناموس. المركز الثاني كلثم لهجن الشقب. المركز الثالث طرب لهجن الشحانية. المركز الرابع الخطية لهجن الشحانية. المركز الخامس قمراء لهجن الشحانية. إذن الشلفة الذهبية تذهب إلى هجن الشقب مع رشيدة بقيادة المضمر الهادي سعيد بن عبد الهادي الشهواني. تهانينا والناموس وسلام يا هجن الشقب، سلام مع المركزين الأول والثاني. إذن هذه فرحة جماهير هجن الشقب بانتزاع الشلفة الذهبية في هذا الشوط المفتوح. هذه رشيدة تصل إلى خط النهاية منتزعة الشلفة الذهبية انتزاعا. 9 دقائق بدون ثواني 71 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشقب، والتهاني نزفها لسعادة الشيخ جوعان بن حمد آل ثاني مالك مؤسسة هجن الشقب. المركز الثاني كلثم 9 دقائق ثانيتين 40 جزء من الثانية. تهانينا والناموس أيضا لهجن الشقب وللمضمر الهادي من قاد رشيدة وكلثم للفوز بالمركزين الأول والثاني. تهانينا لسعيد بن عبد الهادي الشهواني. المركز الثالث طرب
لهجن الشحانية. قطعت المسافة في 9 دقائق 3 ثواني 16 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمؤسسة هجن الشحانية وللمضمر الذهبي سالم بن فاران المري. تتواصل أشواط الرموز، أشواط الذهب. أذكر السادة الفائزين برموز أشواط الحقائق لهجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ وأشواط هذا المساء بأن التتويج بإذن الله سيكون بعد الشوط التاسع، أي بعد نهاية أشواط المساء. على الفائزين المضمرين التوجه لاستلام رموز الحقائق لهجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ ورموز الجداع في هذا المساء. انطلق شوط الخنجر الذهبي، الشوط المفتوح، وأرحب بأخي وزميلي مطلق العنزي. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة المتابعون مشاهدينا الكرام في كل مكان، أسعد الله مساءكم جميعا بكل خير. تحية مسائية شحانية ذهبية الليلة في هذا المساء الخاص بهجن أصحاب السمو والشيوخ والسعادة ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير لسباقات الهجن العربية الأصيلة. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة المتابعون مشاهدينا الكرام في كل مكان، أسعد الله مساءكم جميعا بكل خير. تحية مسائية شحانية ذهبية الليلة في هذا المساء ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير لسباقات الهجن العربية الأصيلة على سيف حضرة صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني يحفظه الله ويرعاه. تواصلت تألقات الأشواط الرئيسية وتابعنا قبل لحظات شعار سعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة آل ثاني مالك هجن الشقب الذي حقق الذهب مع رشيدة، وانتصرت رشيدة في شوط رئيسي مفتوح خاص بالابكار، وانتزعت الشلفة الذهبية لتهدي سعادة هذا الناموس ولهادي المضمرين سعيد بن عبد الهادي الشهواني لتبدأ معركة جديدة يا اخواني من معارك البحث عن الناموس. شوط لا يقل أهمية عن الشوط الماضي، ألا وهو شوط القعدان الرئيسي الخاص بالقعدان المفتوح، له خنجر ذهبي لصاحب المركز الأول. ونتابع هذه الأسماء معلنين حضور المراكز الخمسة الأولى التي اندفعت من ال6 كيلومترات. البداية مع شعار هجن الشحانية، وهذا زاهي على المركز الأول. ينطلق بشعار هجن الشحانية على المركز الأول يضمر محمد بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الثاني أيضا شعار من شعارات الشحانية، وهذا ختال الهجن الشحانية اللي يضمر في هذا المسار سالم بن فاران المري. المركز الثالث نمبر 1 رقم 1 على المركز الثالث. الكل يعرف هذا القعود، كلكم تعرفونه يا اخواني. رقم 1 هذا مبلش راعي الخنجر في سباق المؤسس. ألا تعرفون مبلش يا اخواني؟ هذا هو مبلش اللي يبحث عنه الجميع. شوفوا جمهور مبلش عليه الرقم 1 وحاصل على الخنجر المفتوح في سباق المؤسس الماضي، يعني من أقوى المرشحين في هذا الشوط، يعني من أقوى الأسماء التي انطلقت واندفعت حاملا لشعار رشيدة، حاملا لشعار سعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة آل ثاني مالك إمبراطورية الشقب. ينطلق على المركز الثالث عليه الرقم 1 وخطير ومرشح. أجمع المحللون على ترشيحه يا بن بريك، أجمعوا على ترشيح هذا البطل. يحتل
يحتل المرتبة الثالثة في هذا المسار. المركز الرابع، بنشوف المركز الرابع، السد على المركز الرابع لهجن الشحانية، والمضمر هو محمد بن خالد بن عبد الله العطية المشاغب الخطير. المركز الخامس، وين المركز الخامس؟ مزيان على المركز الخامس، مزيان بشعار هجن الشقب، سعيد بن عبد الهادي الشهواني اللي يضمر مزيان. ترك الأسماء الخليجية هذا الهادي واتجه إلى الأسماء العربية باللغة المغربية. يا سلام مزيان، مزيان، جيد جيد يا سعيد يا بن عبد الهادي الشهواني. هذا هو مزيان اللي يحتل المركز الخامس، ينطلق في مسار الشوط. نعود إلى مجريات هذا الشوط، إلى مجرياته، إلى البحث والتنقيب عن الذهب، عن الذهب، عن الذهب، عن الذهب. الذهب عند خط النهاية يا أخواني. شعار الشقب خذ الشلفة الذهبية قبل لحظات، وباقي الخنجر الذهبي المفتوح. الخنجر الذهبي المفتوح لمن؟ لمن من هذه الأسماء؟ 4 أسماء تقريبا في موقع واحد. كل اسم من هذه الأسماء له سجل حافل، له رصيد مليء بالإنجازات. يبحثون في هذا الحضور الرئيسي الليلة اللي غير عادية يا بن بريك، اللي غير عادية الليلة ليلة ذهبية، ليلة ذهبية في ميدان الشحانية. درة ميادين الخليج، درة ميادين الخليج. يا سلام، ليلة تاريخية ستسجل وسيسجلها التاريخ بأحرف من ذهب. لمن يحقق الذهب، لمن يحقق الذهب في هذا اليوم. يا سلام، المركز الأول الكادر الفوقاني ماخذ الشعار الشحانية الوحدة. للمركز الأول ختال لهجن الشحانية، ويضمر سالم بن فاران المري. المركز الثاني يا ابو جابر، المركز الثاني مبلش يا بسام، مبلش على المركز الثاني بشعار هجن الشقب. سعيد بن عبد الهادي الشهواني خطير، هادي وليس بهادي الليلة، ليس بهادي. هل سيضيف الخنجر إلى الشلفة؟ يا سلام، يا سلام، يا سلام، يا سلام. الخنجر، بديت اشوف الخنجر يا اخواني. بدأت ملامح الشوط، بدأ ملامح الشوط. كل شوي رايحة 200 متر، كل شوي رايحة 200 متر، الين نصل عند خط النهاية، الى خط النهاية، الى خط النهاية. اقلعت الشحانية، ولع الشوط، دخن الشوط. الخنجر الذهبي والا فلا، الخنجر الذهبي والا فلا. الليلة الكل يبحث عن الخنجر، الكل يبحث عن الناموس. ما يبحثون هؤلاء المضمرين عن المركز الثاني، يبحثون عن المركز الأول، عن الخنجر فقط فقط فقط. سيطرة شحانية، يا سلام، الله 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 الله. الشحانية وشعار الشقب في صراع ثنائي للخنجر الذهبي، ولكن الشحانية والشقب مبلش ختال. أين أنت يا مزيان، يا مزيان، يا مزيان، يا مزيان؟ قادم بكل قوة، ولكن مبلش، سلالة الهرش مبلش، أبلشهم مبلش. خذ الخنجر الذهبي، الرمز الثاني في هذا الموسم. نفس يا أخواني السيناريو في الشوط الماضي. شوفوا هذا التخطيط، شوفوا الهادي اللي غير هادي، شوفوا الهادي. تهنئة على الهواء مباشرة أزفها لسعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة آل ثاني، مالك هذه المؤسسة العملاقة، مالك مبلش ورشيدة، الفائزات بالأشواط الرئيسية المفتوحة بشعار الشقب. وتهنئة خاصة للغير هادي الليلة سعيد بن عبد الهادي الشهواني. تهانينا والناموس على فوز مبلش
وخطف للخنجر الذهبي، والخنجر راح مع الشلفة. يا سلام، تهانينا لسعادتي على هذا الفوز. المركز الثاني ختال هجن الشحانية. المركز الثالث مزيان لهجن الشقب. المركز الرابع يدرب لهجن الشحانية. المركز الخامس نمبر 3 السد لهجن الشحانية. تهانينا والناموس، تهنئة خاصة نزفها لسعادة الشيخ جعان بن حمد بن خليفة آل ثاني مالك هذه المؤسسة العملاقة، مؤسسة هجن الشقب التي حققت الذهب وفازت وانتصرت وحققت شوطين رئيسيين متتاليين لهما نكهة غير الليلة عند سعيد بن عبد الهادي الشهواني. تهانينا ابو هادي على هذا الفوز، تهنئة خاصة نزفها لك على الهواء مباشرة على الفوز بالاشواط الرئيسية المفتوحة في هذا اليوم. اعطونا التوقيت الزمني. التوقيت الزمني لمبلش الأسطورة. مبلش خذ الخنجر الذهبي في مهرجان المؤسس، واليوم في مهرجان الأمير الوالد ياخذ الخنجر، يحط الخنجر مع الخنجر ومع الشلفة. تهانينا والناموس. 8 دقائق 57 ثانية 96 جزء من الثانية. توقيت مبلش بشعار هجن الشقب والمضمر الهادي سعيد بن عبد الهادي الشهواني الذي حقق الذهب مع هذا الشعار الكبير، مهديا سعادة الشيخ جعان بن حمد بن خليفة آل ثاني هذا الناموس الذهبي في هذا اليوم. المركز الثاني 8 دقائق 57 ثانية 80 جزءا من الثانية، ختال لهجن الشحانية بقيادة المضمر الذهبي سالم بن فاران المري. المركز الثالث مزيان يا سعيد بن عبد الهادي الشهواني بشعار هجن الشقب. التوقيت الزمني لحظة الوصول إلى خط النهاية 8 دقائق 59 ثانية 47 جزءا من الثانية. هذه المراكز الثلاثة الأولى متابعينا مشاهدينا الكرام بالتوقيت الزمني. تهنئة مرة أخرى لسعادة الشيخ جعان بن حمد بن خليفة آل ثاني على تحقيق شوطين رئيسيين متتاليين بشعار هجن الشقب، مهديا عشاق شعاره ناموس هذه الاشواط الرئيسيه. وتهنئه للمضمر اللي غير هادي الليله وحصوله على الاشواط الرئيسيه سعيد بن عبد الهادي الشهواني. بسم الله الرحمن الرحيم، وعلى بركة الله دائما وابدا نستعين. متابعينا مشاهدينا الكرام، أسعد الله مساكم وجميع أوقاتكم بكل خير. أحييكم بتحية الإسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته من هنا من على أرضية هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة في هذا المهرجان السنوي، لسباقات الهجن العربية الأصيلة على سيف صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني يحفظه الله ويرعاه على بركة الله. ينطلق شوطنا الثالث للإجذاع الإبكار وشوط الشلفة الذهبية للأعمانيات. إذا متابعينا الكرام، انطلقت الأسماء واندفعت الشعارات للبحث والتنقيب عن الذهب. أتقدم مباشرة مع المركز الأول، هنا غند مع المركز الأول بشعار هجن الشحانية. جابر بن سالم بن فاران المري يقدم لنا غند على أول التحديات. المركز الثاني وصلت هنا سرابة مع المركز الثاني. هنا شعار هجن الشقب على ثاني التحديات، الشعار الذي حصد الرموز في هذا المساء. ومع الهادي سعيد بن عبد الهادي الشهواني يقدم لنا سرابة يا سرابة تتقدم مع المركز الثاني. المركز الثالث الكايدة مع المركز الثالث تحتل ثالث المراكز هنا بالشعار الأدعم، شعار هجن الشحانية.
مع المركز الثالث يتقدم على ثالث الأسماء محمد بن خالد بن عبد الله العطية المشاغب مع المركز الثالث. المركز الرابع هنا الشعار الغرفاوي هجن الغرافة تتقدم مع رابع الأسماء هقاوي مع المركز الرابع. هجن الغرافة سالم بن عامر بن راشد المدهوشي يقدم لنا هقاوي على رابع الأسماء. المركز الخامس وصلت في هذه اللحظات، وصلت قمة مع المركز الخامس، تبحث عن القمة، تبحث عن الشلفة الذهبية. هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية المشاغب في التضمير يتقدم مع قمة. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدينا الكرام للخمسة المراكز المتقدمة. أعود مع المركز الأول، غند يا غند مع المركز الأول، هنا تحتل الصدارة بالشعار الأدعم هجن الشحانية. جابر بن سالم بن فاران المري يقدم لنا غند على أول الأسماء. المركز الثاني الكايدة مع المركز الثاني هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية. هنا المشاغب حاضر في هذا المساء يقدم لنا الكايدة على ثاني الأسماء، على ثاني التحديات. وصل شعار هجن الشقب على ثالث الأسماء أو الشعار الغرفاوي، وصل مع هقاوي على ثالث التحديات. هجن الغرافة سالم بن عامر بن راشد المدهوشي المدهش في التضمير يقدم لنا هقاوي على المركز الثالث. المركز الرابع شفوف مع المركز الرابع هجن الشحانية جابر بن سالم بن فاران المري من يقدم لنا شفوف. الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. المركز الخامس هنا أراقب، هنا أتابع شعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني من تقدم لنا أجمل العروض، من تقدم لنا أرقى العروض. هنا مع عروض محمد بن بخيت بن برقان يقدم لنا عروض في أرقى أيام العروض. تتقدم هنا بهذا الشعار المميز، بهذا الشعار الأميز على رابع الأسماء، تغير بدورها من المركز الرابع إلى المركز الثالث إلى المركز الثاني، وفي طريقها إلى المركز الأول باحثة عن الشلفة الذهبية. الشلفة بالانتظار، الشلفة بالانتظار، الشلفة بالانتظار. شلفة العمانيات وصلت في خامس الأسماء، تصل سلمى مع المركز الخامس. هجن الشقب سالم بن جابر بن محسن بن جبران واصل هنا مع سلمى، واصل هنا مع سلمى. ما منه سلامة بن جبران يتقدم مع المركز الخامس. ولكن شوفوا عروض شعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني محمد بن بخيت بن برقان يقدم لنا عروض، يدفع بعروض باحثا عن الشلفة الذهبية. الشلفة بالانتظار يا بن برقان، هذا الشعار التاريخي لابد أن يحصد الرموز، لابد أن يقدم لنا أجمل العروض في هذا المساء. وصلت شفوف، وصل الشعار الأدعم هنا مع المركز الثاني هجن الشحانية جابر بن سالم بن فاران المري. وصلت سلمى مع المركز الثالث هجن الشقب بن جبران. ما من همان يتقدم مع المركز الثالث. المركز الرابع الكايدة مع المركز الرابع، الكايدة مع المركز الرابع هنا بشعار هجن الشحانية. ولكن متابعين الكرام أعود مع عروض
وهي عروض، ولكن شفوف تغير شفوف إلى المركز الأول. 1200 ما تبقى عن خط النهاية. شفوف مع المركز الأول. سلمى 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 سلمى. هجن الشقب، هجن الشحانية، هجن الشقب، هجن الشحانية. الشبل وبن جبران، الشبل وبن جبران. الكيل الأخير، الكيل الخطير، الكيل المثير. الطيارة واصلة مع المركز الثالث، ولكن شفوف مع المركز الأول. هجن الشحانية. جابر بن سالم بن فاران المري يقدم لنا شفوف. هنا الشبل بن جبران واصل، بن جبران واصل. وصلت عروض، وصلت عروض، وصلت الطيارة، وصلت الطيارة. الشلفة لمن؟ الشلفة لمن؟ الشلفة لمن؟ الشلفة الذهبية، شلفة العمانيات، شلفة العمانيات. هل تغادر مع شفوف أو عروض؟ عروض وشفوف، عروض وشفوف، عروض وشفوف، عروض وشفوف. هجن الشحانية، هجن سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني. الله الله، الشعار الأدعم ينطلق مع شفوف. وصلت عروض، وصلت عروض، وصلت سلمى سلمى مع المركز الثالث، ولكن شفوف. الشعار الأدعم، الشعار الأدعم، الشعار الأدعم، الشعار الأدعم ينطلق مع الشلفة، ينطلق مع الشلفة. الأدعم الغالي على ظهري وضع، يقبل إلي النصر وهو شعاري. سلام هجن الشحانية، سلام. تهانينا والناموس لهجن الشحانية على انتزاع شفوف للشلفة الذهبية. شلفة العمانيات تغادر مع شفوف، والشبل جابر بن سالم بن فاران المري. تهانينا والناموس المركز الثاني. هنا عروض لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني. محمد بن بخيت بن برقان المركز الثالث. المركز الثاني هنا سلمى هجن الشقب مع بن جبران المركز الثالث. المركز الثالث عروض لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني. المركز الرابع متابعينا الطيارة هجن الشحانية المركز الخامس. ضي هجن الشقب. إذا متابعينا مشاهدينا الكرام، شاهدنا شفوف وشاهدنا الشعار الأدعم وهجن الشحانية والمضمر المتميز الشبل جابر بن سالم بن فاران المري من قدم لنا شفوف. هنا في الشوط الذهبي، شوط الشلفة الذهبية، شلفة العمانية تغادر مع شفوف وهجر الشحانية. التوقيت الزمني توقيت شفوف صاحبة الشلفة الذهبية 8 دقائق 55 ثانية 94 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجر الشحانية وللمضمر الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. المركز الثاني حلت في ثاني الأسماء سلمى هجن الشقب، سالم بن جابر بن محسن بن جبران من قدم لنا سلمى 8 دقائق 56 ثانية 48 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث عروض من حلت في ثالث الأسماء لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني. محمد بن بخيت بن برقان بن مقارح من قدم لنا عروض من احتلت المركز الثالث 8 دقائق 57 ثانية جزئين من الثانية. تهانينا والناموس متابعينا مشاهدينا الكرام لهجن الشحانية وللمضمر الشبل جابر بن سالم بن فاران المري على اختطاف الشلفة الذهبية شلفة العمانيات الابكار. اذا متابعينا الكرام احيل الكلمة الى الزميل محمد العتيبي. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وبه نستعين. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، أسعد الله مساءكم بكل خير وبركة في هذه الأمسية التراثية من هنا من أرضية ميدان الشحانية ضمن هذا المهرجان السنوي لسباقات الهجن العربية الأصيلة على سيف صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني يحفظه الله ويرعاه.
تنطلق هذه الأشواط، تتنافس هذه الهجن هنا في هذا الميدان. تابعنا الأشواط الرئيسية ضمن هذه الأشواط المفتوحة، وأتت رشيدة ومبلش خاطفة الأشواط المفتوحة الثانية لهجن الشقب وللهادي سعيد بن عبد الهادي الشهواني، وأتت شفوف لتنتزع شلف العمانيات. تهانينا لهجن الشحانية ولشبل جابر بن سالم بن فاران رابع رموز هذا المساء. شوط خاص بالقعدان العمانيات، خنجر ذهبي في الانتظار. هذه الأسماء، هذه الشعارات المتواجدة في هذا الشوط، في هذا التحدي. أبدأ هناك مع البداية، أتابع الصدارة، أتابع الواعي لهجن الشحانية، ينطلق في أول المراكز بمتابعة محمد بن خالد العطية على مقدمة الشوط، بينما أتابع السليمي قادم مع ثاني المراكز لهجن الشحانية، ويتابع في التضمير محمد بن خالد العطية، بينما القادم هنا مع ثالث المراكز يصل سيلين لهجن الشحانية، وبمتابعة جابر بن سالم بن فاران وكفو يتقدم في هذه اللحظات هنا لهجن الشحانية. ينطلق أيضا ويتواجد أيضا بمتابعة جابر بن سالم بن فاران، ومن الجانب الآخر هناك يصل صايب لهجن الشحانية، ويتابع في التضمير سالم بن فاران المري. هذه الأسماء مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان لمراكزنا المتقدمة في رمز القعدان العمانيات. خنجر ذهبي في الانتظار. الله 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 يا هذه الأسماء المتواجدة، ولكن أعود هناك مع الواعي على الصدارة لهجن الشحانية، يتقدم في هذه اللحظات، يتواجد بمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية، يقدم الواعي والسليمي هناك من الجانب الآخر بهذا الشعار، شعار هجن الشحانية. وبمتابعة هذه الأسماء هنا يتابع المشاغب محمد بن خالد العطية هنا مع المركزين الأول والثاني، بينما القادم والمتواجد صايب لهجن الشحانية يتقدم مع ثالث المراكز بمتابعة سالم بن فاران المري القادم والمتواجد في هذه اللحظات مع ثالث المراكز، بينما رابع الأسماء يصل كفو لهجن الشحانية، ويتابع جابر بن سالم بن فاران مع رابع المراكز. وخامس الأسماء وصول من سيلين لهجن الشحانية بمتابعة جابر بن سالم بن فاران، ومجد بدأ أيضا يقترب نحو المجد لهجن المرقاب. وصل أيضا المحاربي يتقدم مع هذه اللحظات بأيضا هذا الشعار، شعار هجن المرقاب. عبد الله بن محمد الصغير المحاربي يتقدم في هذه اللحظات إلى خامس المراكز. الله الله الله. والقادم هناك العاصف لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد الثاني، راشد بن سعيد بن صالح الجربوع المري يتابع في التضمير، يتقدم مع هذه اللحظات. الله يا الأسماء، الله يا التحديات الأولى مشاهدين الكرام، ولكن العودة هناك مع الواعي على مقدمة شوط. الله انتصفت المسافة والواعي على الصدارة، ولكن صايب قادم يغير في هذه اللحظات لهجن الشحانية بمتابعة سالم بن فاران المري، يتقدم نحو البداية نحو الصدارة. الله صايب الواعي هنا قادم مع ثاني المراكز لهجن الشحانية بمتابعة محمد بن خالد العطية، والسليمي أيضا يتواجد مع ثالث المراكز لهجن الشحانية وبمتابعة محمد بن خالد العطية. ولكن كفو بدأ بالاقتراب لهجن الشحانية ويتابع بالتضمير
جابر بن سالم بن فاران. الله يا مجد من الجانب الآخر لهجن المرقاب عبد الله بن محمد الصغير المحاربي يتابع في التضمير. وهنا سيلين لهجن الشحانية بمتابعة جابر بن سالم بن فاران. الله الأسماء، الله الله الله، هذه الأسماء، الله مع خنجر القعدان الأعمانيات. مشاهدين الكرام هنا في هذه الأجواء الرياضية على أرضية ميدان الشحانية، ولكن العودة إلى الصدارة إلى مقدمة الشوط. الله يا البداية والتحدي هناك. السليمي السليمي على مقدمة الشوط. الله يا المشاغب يريد أن يحصل على هذا الناموس، يريد أن يخطف هذا الخنجر بهذا الشعار، شعار هجن الشحانية على مقدمة الشوط. هنا مع السليمي، ولكن صايب لهجن الشحانية القادم مع ثاني المراكز بمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري. ثنائية على الصدارة، ثنائية في الانطلاق، السليمي صايب والسليمي. بدأت أيضا بالانطلاق، بدأت بالابتعاد في هذه اللحظات نحو الخنجر، نحو التحدي الأخير. الله الله، وصل سيلين لهجن الشحانية بمتابعة جابر بن سالم بن فاران يقدم سيلين. وهنا كفو بدأ أيضا بالاقتراب لهجن الشحانية بمتابعة جابر بن سالم بن فاران، ولكن العاصف قادم لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني، راشد بن سعيد بن صالح الجربوعي في التضمير القادم مع هذه اللحظات يشكل الخطر. الله آل عين خالد يريدون الناموس مع هذا التواجد. العاصف القادم مع هذه اللحظات، ولكن أعود 1200 ما تبقى عن الخنجر، ما تبقى عن التتويج. الله يا صايب على الصدارة، ولكن سيلين يغير في هذه اللحظات، سيلين ينطلق مشاهدينا الكرام لهجن الشحانية. وهنا كفو قادم، كفو وسيلين لهجن الشحانية بتضمير ومتابعة الشبل. جابر بن سالم بن فاران يقدم لنا سيلين وكفو على الصدارة، وهناك السليمي قادم مع ثالث المراكز لهجن الشحانية، والتواجد أيضا من صايب لهجن الشحانية. ولكن خلاص الصدارة ثنائية شحانية ما بين هذه الأسماء. الله يا سيلين وكفو وسيلين لهجن الشحانية، خاطفة هذا الرمز، خاطفة هذا التتويج، رمز القعدان الأعمانيات. هنا مشاهدينا الكرام يتجه لهجن الشحانية ومع هذين الاسمين. الله كفو لهذا الشوط، كفو يغير على الصدارة لهجن الشحانية وبمتابعة الشبل. جابر بن سالم بن فاران يخطف هذا الرمز الغالي. هنا مع كفو تهانينا والناموس لهجن الشحانية من هذه اللحظات. هنا مع هذا الانطلاق الممتاز وكفو لهذا الشوط تهانينا والناموس لهجن الشحانية ولي أيضا الشبل. جابر بن سالم بن فاران من قدم لنا كفو في هذا الشوط. ثاني المراكز سيلين لهجن الشحانية، وثالثا كان الوصول من السليمي لهجن الشحانية. رابعا وصل صايب لهجن الشحانية، وخامس المراكز كان الوصول من العاصف لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام لشوط القعدان العمانيات، والخنجر ذهب مشاهدينا الكرام مع كفو من استطاع أن ينتزع هذا الشوط. مشاهدينا الكرام نتابع من خلال الإعادة كفو المملوك لهجن الشحانية يخطف رمز القعدان العمانيات. نتابع في هذه اللحظات، وأيضا توقيت كفو هنا مع لحظات الوصول كما تشاهدون عبر قناة الريان. هنا كفو خاطفا هذا الرمز الغالي، رمز القعدان العمانيات. نتابع أيضا
هنا لحظات الوصول والتوقيت الزمني 9 دقائق 9 ثواني 93 جزء من الثاني. تهانينا والناموس لجنة الشحانية، والثانية للشبل جابر بن سالم بن فاران. سيلين وصل ثانيا ب9 دقائق 10 ثواني 65 جزء من الثانية. تهانينا والناموس أيضا للشبل جابر بن سالم بن فاران من قدم لنا كفو وسيلين في المركز الأول والثاني. ثالثا وصل السليمي ب9 دقائق 14 ثانية 53 جزء من الثاني. تهانينا والناموس لهجن الشحانية وللمشاغب محمد بن خالد العطية. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أهلا بكم مشاهدينا الكرام في شوط من أشواط الحقيقة في هذا المهرجان، شوط الأصل والفصل وقوة السلالات. فمن بين المشاركات من تنتمي إلى بيت دعائمه أعز وأطول، بين لمعان الشلفة الذهبية ولمعان الأسماء الحاضرة، نكون في حدث مشع يأخذنا فيه الحماس إلى أقصى نقطة ممكنة من الحماس والإثارة. شوط الشلفة الذهبية للإجداع الإبكار الإنتاج ينطلق من مسافة 6 كيلومترات، بالإضافة إلى BMW X5 تنتظر إحدى هذه الأسماء القوية واللامعة التي تشارك باحثة عن هذا النصر وهذا الإنجاز التاريخي والذهبي بهذه الأمسية الذهبية الجميلة. نبدأ بعد المراكز، نبدأ مع الأسماء المميزة، نبدأ مع أشواط الإنتاج والمنتجين، نبدأ مع هذه المؤسسات العملاقة. البداية مباشرة مع خطورة لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية الذي يتابع خطورة في مقدمة هذا الشوط، بينما المركز الثاني أتابع القادمة هنا سبق لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية الذي يتابع سبا ويتابع خطورة على المركز الأول والثاني حاملتا شعار ولواء هجن الشحانية. بينما المركز الثالث أتابع أسرار لهجن الشحانية وبمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري يتابع هذا التحدي ويشارك مع أسرار على المركز الثالث. بينما المركز الرابع أتابع القادمة تأتي الصغيرة ويأتي معها التاريخ مرافقا، تأتي الصغيرة ويأتي معها أصل تفاخر به، تأتي الصغيرة وتستحضر الذاكرة الفائز والجزيرة أنها الصغيرة يا سادة، الصغيرة لهجن الشحانية بمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري يتابع الصغيرة التي تحتل المركز الرابع، ولكن الغزيل تتسلل إلى المركز الرابع بهذه اللحظات بشعار سعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني بمتابعة حسين بن محمد بن سفران. الصغيرة على المركز الخامس تأتي بشعار هجن الشحانية بمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري، العاشق للذهب، العاشق للإنجازات، العاشق لهذا التحدي الكبير، في هذا التحدي، في هذه المنافسة المميزة وهذا التحدي الكبير. نتابع هذا المسار المميز، هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء المسيطرة التي تنطلق في موقع التحدي والمنافسة في معركة الشلفة الذهبية للإنتاج مع هذه السلالات العريقة، مع هذه الأصايل العريقة، مع هذه النوعيات الفريدة التي تملكها هذه المؤسسات العملاقة. بينما هناك البداية والتحدي في مقدمة هذا الشوط
الشوط. تتقدم سبا لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية، يتابع سبا على المركز الأول ويتابع خطورة على المركز الثاني. ورقتين رابحتين ينطلق بهما المشاغب محمد بن خالد العطية طامعا بانتزاع الشلفة الذهبية، بينما المركز الثالث أسرار ما زالت تحتفظ بأسرارها في هذا التحدي الكبير، حاملة الشعار هجن الشحانية وبمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. المركز الرابع وصلت الصغيرة على المركز الرابع، غادمة وغادم معها التاريخ، هذه الأصيلة النادرة، هذه الفريدة من نوعها، هذه الذي تنتمي إلى بيت دعائمه أعز وأطول. تتقدم الصغيرة على المركز الصغيرة على المركز الصغيرة على المركز الرابع بشعار هجن الشحانية بمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري، بينما المركز الخامس وتابع الغادمة والحاضرة في هذا التحدي الكبير المركز الخامس القادمة نفرة لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية. يتابع هذا التحدي الكبير، يتابع هذه المنافسة المميزة مع هذه الأسماء الكبيرة والعريقة في هذا التحدي الكبير والمميز. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء المميزة التي تنطلق في هذا التحدي الكبير والمميز. الشلفة الذهبية للإنتاج، بالانتظار يا مضمرين، بالانتظار يا متابعين، يا مشاهدين، يا محبي وعاشقي هذه الرياضة العريقة، رياضة الآباء والأجداد، رياضة سباقات اللجن العربية الأصيلة. نتابع هذا التحدي ونتابع هذا المسار المميز مع هذه الأصايل المميزة التي تنطلق باحثة عن هذا الإنجاز التاريخي وباحثة عن الشلفة الذهبية. كيلوين متر هي من تفصلنا عن خط النهاية وعن ناموس هذا الشوط، ولكن نعود مع البداية، نعود مع الصغيرة مع البداية، تنفرد في مقدمة هذا الشوط، جاءت لكي هنا تسجل التاريخ، تسجل اسمها بين هذه الأسماء المميزة واللامعة. غادمة في هذا التحدي الصغيرة على المركز الأول بشعار هجن الشحانية بمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري، القادم والحاضر من أجل الذهب، المتواجد مع هذه الأصيلة النادرة. الصغيرة على المركز الأول مباشرة الصغيرة، بينما المركز الثاني أتابع سبا لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية. ينطلق هنا مع سبا على المركز الثاني، خطورة على المركز الثالث، أحد أوراق المشاغب الرابحة يتواجد بها على المركز الثالث حاملة اللواء والشعار هجن الشحانية. المركز الرابع أسرار لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري، يتابع أسرار. المركز الخامس نفرة لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب، ولكن نعود مع البداية، نعود مع التاريخ المشرف، نعود مع الأصيلة، نعود مع هذا التحدي الصغيرة على البداية. الكيلو متر الأخير، الكيلو متر الخطير، الكيلو الذي يشهد على تاريخ الصغيرة التي تنطلق هنا في هذا المسار المميز. ذكرتنا بالجزيرة وخود وارتياد وسلالة الفايز العريقة المملوك لإنتاج أم الزبار. ها هي الصغيرة تنطلق كما عادتها، تقدم هذا العرض المتميز والأداء الجميل بهذا التحدي الكبير والمميز. الشلفة الذهبية، الشلفة الذهبية، الذهب مع الذهب، الذهب مع الذهب. نقبوا عن الذهب ونقبوا عن هذه الأصايل العريقة من نوعها. الصغيرة ولكن سبا على المركز الثاني هجن الشحانية الذهبي والمشاغب. معركة طاحنة بين العمالقة، ولكن الصغيرة تنتمي إلى بيت دعائمه أعز وأطول في هذه المنافسة المميزة. الله
الله الله الله الله الصغيرة واللحظات الأخيرة، الشلفة الذهبية، الشلفة الذهبية مع الصغيرة. الصغيرة تريد أن تسجل الشلفة الثانية بعد مهرجان المؤسس. هنا تنتزع شلفة مهرجان الأمير الوالد. الله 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 الله، سلام هجن الشحانية وسلام للذهبي، سلام الذي حافظ وقدم لنا. الصغيرة انتزعت الشلفة وحققت هذا الانتصار. تهانينا وناموس لهجن الشحانية وتهانينا للذهبي سالم بن فاران المري من تابع الصغيرة محققة الشلفة الذهبية للإنتاج. المركز الثاني سبا لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الثالث خطورة لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الرابع نفرة لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب. المركز الخامس الذيبة لهجن الغرافة بمتابعة الجنرال سعيد بن راشد الزعبي. هكذا مشاهدينا الكرام، هكذا مستمعين الأفاضل، تابعتم معنا الأسماء المميزة وتابعتم معنا الصغيرة التي حققت هذا الإنجاز وانتزعت الشلفة الذهبية للإنتاج للمرة الثانية على التوالي. جاءت من بيت دعائمه أعز وأطول. تأتي الصغيرة ويأتي معها التاريخ مرافقا. تأتي الصغيرة ويأتي معها أصل تفاخر به. تأتي الصغيرة وتستحضر الذاكرة الفايز والجزيرة. إنها الصغيرة يا سادة 9 دقائق ثانيتين 46 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري العاشق والمحافظ على هذه النوعيات الفريدة من نوعها. المركز الثاني سبا 9 دقائق 3 ثواني 8 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية وتهاني المشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الثالث جاءت خطورة 9 دقائق 3 ثواني 64 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية وتهانينا للمشاغب أيضا محمد بن خالد العطية الذي قدم لنا خطورة حاصلة على المركز الثالث. شوطنا السادس ورمز الإجداع القعدان للإنتاج مع الزميل الكريبي بن جابر المري. شكرا بسام. بسم الله نبدأ وعليه نتوكل ومنه نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. حفلنا الكريم نحن في يومنا السادس من فعاليات هذا المهرجان الغالي، المهرجان السنوي المقام على سيف صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة الثاني حفظه الله ورعاه من كل شر ومكروه. لنبدأ مع انطلاقة شوط جديد، مع انطلاقة شوطنا السادس المليء بالحماس، شوط الخنجر الذهبي الخاص للإنتاج مع شعارات الشيوخ والسعادة. نحن نوعدكم بالمتعة والمنافسة والقوة مع سن الإجذاع ومع تحديات هذه الشعارات مع انطلاقة هذه الأسماء القوية. دعونا نروي ونرى معكم الأسماء الخمسة المتقدمة والحاضرة مع انطلاقة ومجريات هذا الشوط. التقدم والحضور من قبل مسموح المركز الأول. مسموح لك يا مسموح التقدم والانطلاق والقيادة والحضور مع المركز الأول ومع الصدارة، حاملا مسموح شعار حجن الشحانية. المتابعة مع الشبل جابر بن سالم بن فاران من يقدم لنا مسموح على المركز الأول. المركز الثاني التقدم من كهرمان، تعود الملكية لحجن الشحانية. التضمير مع المشاك محمد بن خالد العطية، لكن المركز الثاني ينخطف من قبل خسيلان من بدأ يغازل الخنجر بانطلاقته. يحضر خسيلان بحضور شعار سعد الشيخ سعود بن فهد بن عبد العزيز الثاني، حسين بن محمد بن سفران من يتابع بعملية التضمير. المركز الثالث يتواجد كهرمان. المركز الرابع التقدم من قبل مبشر الهجي المرخية، عوض بن سعيد بن حدوب الوهيبي
محبي من يتابعه بعملية التضمير. المركز الخامس وختام نداء الأول، أتابع معكم والتين لحجن الشحانية التضمير عند محمد بن خالد العطية من يقدم لنا والتين مع المركز الخامس، ومع تحديات الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة والمتواجدة مع انطلاقة شوطنا السادس، مع انطلاقة شوط الخنجر الذهبي للإنتاج. لنعود نحو المقدمة، لنعود نحو البداية بعدما نحني خاطفين الرموز في هذه الليلة وفي هذا المساء. ذهبت الشلفة الذهبية والخنجر الذهبي لرشيدة وكفو المملوكة لحجر الشحانية بمتابعة المضمر، أو لهجر الشقب بمتابعة المضمر الهادي لليلة غير هادي سعيد بن عبد الهادي الشهواني. فهنيئا لعشاق شعار حجر الشقب. وكذلك ذهبت الشلفة الذهبية والخنجر الذهبي لشوط العمانيات، ذهبت مع شفوف وكل العيون ترى وتشوف تحديات وانطلاقات شوط العمانيات. كذلك رافق شعار حجر الشحانية الاسمين المميزة التي حضرت في شوط العمانيات، ورافقها المضمر الشبل جابر بن سالم بن فاران من قدم لنا أيضا شفوف صاحبة التوقيت الأفضل 8 دقائق 55 جزء أو 55 ثانية هو التوقيت الأفضل والأميز في هذا المساء. شكرا يا ابن الأسود. نعود إلى أيضا رمز الإنتاج. كان الحضور لصغيرة وكان التواجد لهذا الاسم الكبير، خاطفة الشلفة الذهبية لحجر الشحانية، ورافقها عاشق الذهب الذهبي سالم بن فاران المري. لنرى معكم تحديات شوطنا الحاضر، لنرى ونتابع تحديات شوط الخنجر المركز الأول. يتواجد خسيلان لسعادة الشيخ سعود بن فهد بن عبد العزيز الثاني، حسين بن محمد بن سفران. حتى هذه اللحظات بن سفران يسافر إلى بر الأمان بتقدم خسيلان، باقتراب خسيلان نحو الخنجر وباتجاهه نحو اختطاف الرمز. المركز الثاني التقدم من قبل كهرمان الحاضر على المركز الثاني، يود أن يقدم الأداء الكبير على أرضية هذا الميدان، يود أن يختطف الرمز مع تقدم شعار هجر الشحانية بمتابعة المشاق محمد بن خالد العطية من قدم لنا في هذه اللحظات والتين القادم نحو المركز الثاني لحجر الشحانية بمتابعة محمد بن خالد العطية. المركز الرابع التقدم من مسموح المركز الرابع ليتابع تحدياته بشعار حجر الشحانية بمتابعة جابر بن سالم بن فاران. المركز الخامس حامل الرقم 5 مبشر لحجن المرخية عوض بن سعيد بن حدوب من يتابع بعملية التضمير مع تحديات الأسماء. شوفوا وناظروا وتابعوا هذه التحديات خلف الخمس أسماء قادمة بلقطة جميلة من بالخزينة، من يلتمس دائما اللقطات الجميلة. الأسماء قادمة، أسماء مرشحة حاضرة بهذه اللحظات، لكن إلى المقدمة نعود إلى والتين يا والتين. الخنجر بالانتظار مع تحديات المركز الأول هجر الشحانية من تمتلك والتين بمتابعة المشاقب على المقدمة يقدم لنا تحديات الصدارة. المركز الثاني التواجد مشاهدينا الكرام من قبل خسيلان ثانيا، خسيلان أو هنالك المتقدم غادم كهرمان ليصل الإسناد ليصل الإمداد من قبل المشاقب من قبل شعار هجر الشحانية مع المركز الثاني محمد بن خالد العطية من يقدم بعملية التضمير ويقدم لنا المركز الأول والثاني. حتى هذه اللحظات الخنجر يسير باتجاهه نحو حجر الشحانية، نحو الأسماء المميزة المتقدمة. إن لم يكن هنالك رأي آخر من الأسماء القادمة، الأسماء الآتية. أول القادمين يصل مبشر
مبشر يود أن يعبر بناموس هذا الشوط لحجن المرخية. هجن المرخية من تمتلك مبشر عوض بن سعيد بن حدوم الوهيبي من يتابع بعملية التضمير. لو كان المقدمة والبداية، البداية والتين، الرمز والتين، الناموس والتين، الخنجر والتين لهجن الشحانية. يتابع بالتضمير المشاقب محمد بن خالد العطية. شاقب يا المشاقب، شاقب يا المشاقب. الرمز بالانتظار، الخنجر بالانتظار، الخنجر قادم لك والتين، قادم والتين حتى هذه اللحظات. لكن المركز الثاني كهرمان الحاضر والمتواجد المراقب للتحديات والتين على البداية لحجن الشحانية. المشاقب بورقتين رابحة حتى هذه اللحظات على المركز الأول، على المركز الثاني، حتى يحتوي الرمز بتقديم الأسماء والنوعيات النادرة مع تحديات الإنتاج، مع تحديات الإنتاج. الله يا كهرمان كنق الميدان يندفع نحو المركز الأول، ينطلق نحو الخنجر يمر ويعبر بناموس هذا الشوط بحمله للشعار الأدعم خاطف الناموس مع تحديات البداية، خاطف للخنجر معانق للذهب. المشاقب شاقب مع الخنجر ونال الخنجر وحظى بالخنجر. سلام وتحية واحترام لحجن الشحانية وعشاقها وللمشاقب محمد بن خالد العطية. محمد من قدم لنا كهرمان واختطف ناموس هذا الشوط مع المركز الأول والثاني والثالث لهجن الشحانية بمتابعة المشاقب محمد بن خالد العطية. رابعا وصل على المركز الرابع مبشر لهجن المرخية. خامسا كان الوصول من قبل غزيلان من وصل على المركز أو الريان لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد العزيز الثاني. التهاني والتبريكات نزفوا لهجن الشحانية والمضمر محمد بن خالد العطية من قدم لنا كهرمان خاطف ناموس هذا الشوط، وكذلك وقدم لنا بدي من حضر على المركز الثاني، وقدم لنا من حضر على المركز الثالث والتين. التهاني والتبريكات نزفوا لهجن الشحانية والمضمر محمد بن خالد العطية. دعونا نرى ملخص هذا الشوط ولحظة اختطاف كهرمان لناموس هذا الشوط وانطلاقته خاطفا للرمز متوجا بتحدياته مع ناموس هذا الشوط. هذا هو كهرمان ولحظة قدومه ومعانقته للخنجر، عصاته ببطانه بدون أي تعليمات كما تتابعون عبر شاشة قناة الريان الفضائية. هذه الحصول كهرمان إلى خط النهاية 9 دقائق 15 ثانية 55 جزء من الثانية. هنيئا لهجن الشحانية ولعشاقها، والتهنئة للمضمر محمد بن خالد العطية. ثانيا كان الوصول من قبل مبدي 9 دقائق 17 ثانية 71 جزء من الثانية. التهاني والتبريكات لهجن الشحانية والتهنئة محمد بن خالد العطية. ثالثا كان الوصول من قبل والتين 9 دقائق 18 ثانية 57 جزء من الثانية. نهني هجن الشحانية والتهنئة لمحمد بن خالد العطية المشاغب من شاقب مع الرمز واختطف الثلاثة المراكز الأولى. التهاني والتبريكات. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، أسعد الله مساءكم بكل خير وبركة. نرحب بحضراتكم من هنا من ميدان التحدي لسباقات الهجن العربية الأصيلة ضمن مهرجان الأمير الوالد يحفظه الله ويرعاه. تتواصل تحديات هذا المساء مع انطلاقة الشوط السابع، وهو شوط مخصص للأبكار الجذاع. وجائزة هذا الشوط سيارة نيسان بترول ستيشن تنتظر الفائز بالمركز الأول. نتابع هذه الشعارات، شعارات أصحاب اسم الشيوخ والسعادة. نتابع مقدمة الشوط والمركز الأول شقرة لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية، يتواجد في الصدارة والمقدمة. يليها مباشرة
وجد على مستوى المركز الثاني لهجن الشحانية بمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري يقدم لنا وجد على مستوى المركز الثاني، بينما المركز الثالث نجد في هذه اللحظات التقدم والانطلاق من قبل ثمينة لهجن الشحانية والمضمر الشبل جابر بن سالم بن فاران المري، بينما المركز الرابع حملولة لسعادة الشيخ علي بن عبد الرحمن بن حسن آل ثاني يتواجد شعاره في المركز الرابع مع حملولة، بينما المركز الخامس هذه مشاهدي الأعزاء زمجرة لهجن الشقب بمتابعة البطل سالم بن جابر بن محسن بن جبران المري يغير في هذه اللحظات إلى المركز الثالث. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء للمراكز الخمس الأولى، ونعود بحضراتكم لنتابع المقدمة والمركز الأول. وجد تتصيدر وتنطلق في مقدمة هذا الشوط. هذه وجد على البداية تحمل شعار هجن الشحانية بتواجد الذهبي سالم بن فاران المري يقدم وجد على الصدارة، بينما المركز الثاني أتابع شقرة لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية يتواجد من خلال تواجد شقرة في ثاني التحديات، بينما المركز الثالث هذه مشاهدي الأعزاء زمجرة لهجن الشقب والمضمر البطل سالم بن جابر بن محسن بن جبران المري يقدم لنا زمجرة في المركز الثالث. ناخذ المركز الرابع لنتابع القادمة ثمينة لهجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري، وخامس التحديات حربة تظهر حربة لأول إذاعة في هذا الشوط لهجن المرخية وعوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي في المتابعة والتضمير. هكذا مشاهدينا الأعزاء النداء للمراكز الخمس الأولى، ونعود مباشرة نعود هنا مشاهدي الأعزاء لنتابع التحدي الأول والانطلاق الأول ما بين وجد وكذلك من الجانب الآخر هذه شقرة اللي تسللت وخطفت المركز الأول، ولكن وجد تعود مرة أخرى لتعلن المنافسة والتحدي على أرضية ميدان التحدي. وجد على المركز الأول لهجن الشحانية الذهبي سالم بن فاران المري يقدم لنا وجد على الصدارة، ولكن القادمة والمنطلقة شقرة في المركز الثاني لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية، بينما المركز الثالث القادمة زمجرة لهجن الشقب بمتابعة سالم بن جابر بن محسن بن جبران المري يقدم لنا زمجرة في المركز الثالث. رابع التحديات حربة بدأت تشن الحرب مبكرا مع انطلاقة حربة في المركز الرابع لهجن المرخية وعوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي في المتابعة والتضمير، بينما المركز الخامس هذه غزلان. يا مرحبا بغزلان، وأول إذاعة لغزلان في المركز الخامس لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. هكذا مشاهدي الأعزاء النداء للمراكز الخمس الأولى ضمن فعاليات هذا المهرجان الكبير، مهرجان الأمير الوالد لسباقات الهجن العربية الأصيلة. انتصفت المسافة، يتبقى 3 كيلومترات عن نهاية هذا الشوط. نتابع هذه الانطلاقات على أرضية ميدان التحدي، ونعود مباشرة إلى المقدمة لنتابع الصدارة مع وجد. وجد تقود الأسماء وتنطلق بهذا الأداء الكبير وبهذا العرض الفنان، تحمل شعار هجن الشحانية الشعار الأدعم الكبير. هنا الذهبي سالم بن فاران المري يقدم هذا الانطلاق الكبير، ولكن القادمة هذه شقرة تحتل المركز الثاني، تحمل شعار هجن الشحانية والمضمر المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الثالث القادمة حربة، وديروا بالكم من حربة من الأسماء الخطيرة والمرشحة في هذا الشوط لهجن المرخية وعوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي. يتابع حربة في المركز الثالث، بينما المركز الرابع نتابع زمجرة لهجن الشقب والمضمر سالم بن جابر بن محسن بن جبران المري. هنا المضمر البطل يتواجد على رابع المراكز وخامس المراكز. نختم النداء مع غزلان في المركز الخامس لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. هكذا مشاهدي الأعزاء النداء للمراكز الخمس الأولى، لم يتغير شيء على الصدارة
الصدارة. هناك وجد على المقدمة، هذه وجد مشاهدينا الأعزاء تسيطر وتنطلق بهذا الأداء الكبير. لا زالت حتى هذه اللحظة صاحبة المركز الأول وصاحبة كلمة الناموس بشعار هجن الشحانية الذهبي سالم بن فاران المري، يتابعها في عملية التضمير والمتابعة. ولكن القادمة حربة لهجن المرخية وعوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي. ولكن الله بدأت التحرك والانطلاق من قبل شقرة لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الثالث وصلت في هذه اللحظات غزلان تغازل الناموس، تغازل التحدي. غزلان لهجن الشحانية على مستوى المركز الرابع، وكذلك قدوم مميز من قبل الشوف. هذه الشوف أول إذاعة للشوف تصل إلى المركز الرابع إلى المركز الثالث، وفي طريقها الانتزاع المركز الأول. الشوف لهجن الشحانية والمضمر المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. ولكن غزلان تعود مرة أخرى لتعلن المنافسة، ولكن وجد الله يا وجد على البداية. هذه وجد مشاهدين الأعزاء تسيطر بالمركز الأول، تسيطر بالناموس حتى هذه اللحظة منذ انطلاقة الشوط وهي على الصدارة. وجد لهجن الشحانية والمضمر الذهبي سالم بن فاران المري من يتابعها في عملية التضمير. هذه وجه مشاهدين الأعزاء بدأت تنطلق إلى نحو الناموس وإلى نحو السيارة. ولكن غزلان لهجن الشحانية تنطلق مشاهدين الأعزاء بشعار هجن الشحانية والمضمر المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. حربة في المركز الثالث لهجن المرخية وعوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي. بينما المركز الرابع أتابع القدوم والانطلاق تصل عريب لهجن الشحانية. بينما المركز الخامس أتابع شعار هجن الشحانية يصل في هذه اللحظات بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري يقدم ثمينة. ولكن نعود ما شاء الله تبارك الرحمن على هذا الأداء وعلى هذا الانطلاق الكبير اللي تقدمه وجد في المركز الأول. هذه وجد مشاهدينا الأعزاء تنطلق بناموس هذا الشوط، تنطلق بالصدارة. وجد لهجن الشحانية الذهبي سالم بن فاران المري، الذهبي الذي سطر أحرف من ذهب مع هذا الشعار الكبير، الشعار الأدعم. يحضر في هذا المساء حضور الكبار، وهذه وجد تحضر حضور الكبار بشعار هجن الشحانية والمضمر الذهبي سالم بن فاران المري. ولكن غزلان تشكل الخطورة في المركز الثاني والصدارة مع وجد مع الناموس حتى هذه اللحظة. وجد مشاهدي الأعزاء تنطلق وتندفع إلى بر الأمان إلى الناموس المميز. سلام يا الشحانية، سلام يا الشعار الأدعم. هنا وجد على الصدارة وغزلان في المركز الثاني المشاغب الذهبي. اللحظات الأخيرة، اللحظات الخطيرة، خط النهاية مشاهدينا الكرام ما بين وجد وغزلان. ولكن وجد مشاهدي الأعزاء تخطف الناموس. تهانينا لهجن الشحانية والتهنئة للذهبي سالم بن فاران المري المركز الثاني. غزلان لهجن الشحانية المركز الثالث. جاءت فيه عريب لهجن الشحانية المركز الرابع جاءت فيه حربة لهجن المرخية المركز الخامس. ثمينة لهجن الشحانية. إذا مشاهدينا الكرام تهانينا والناموس لهجن الشحانية على فوز وجد بالمركز الأول واختطافها لناموس هذا الشوط. تهانينا للذهبي سالم بن فاران المري. التوقيت الزمني 9 دقائق 12 ثانية 17 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. بينما المركز الثاني غزلان لهجن الشحانية والمضمر المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. التوقيت الزمني 9 دقائق 12 ثانية 39 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث جاءت فيه عريب لهجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. توقيت المركز الثالث مخرجنا العزيز. نتابع المركز الثالث. التوقيت الزمني لعريب صاحبة المركز الثالث كما نتابع عبر قناة الريان الفضائية 9 دقائق 16 ثانية 99 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين.
مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، اسعد الله مساكم بكل خير ومحبه. تتواصل التحديات والاثاره على ارضيه ميدان التحدي ميدان الشحانيه في هذا المساء، وشعارات اصحاب السمو والشيوخ والسعاده وسن الجداع عبر هذا المهرجان، مهرجان الامير الوالد. نسير مع هذه الاسماء المنطلقه وشوطنا الثامن الخاص للقعدام من مسافه 6 كيلومترات. نسير مع هذه الأسماء المنطلقة ومع هذه الشعارات المندفعة والباحثة عن الناموس. نبدأ بعد المراكز والبداية. هنا ينطلق الفارع بشعار هجن الشحانية والمشاق محمد بن خالد العطية يقدم لنا الفارع على البداية وعلى أول الأسماء. ثاني الانطلاقات من الجانب الآخر هياض بشعار هجن الشحانية والمشاق محمد بن خالد العطية يقدم لنا هياض مع ثاني الأسماء. ثالث المراكز القادم والمنطلق على ثاني الانطلاقات وصل هرمز بشعار أو لهب بشعار سعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني، وحسين بن محمد بن سالم آل سفران في عملية التضمير مع لهب على ثالث الأسماء. رابع المراكز القادم مخوف هنا هجن الشحانية، وينطلق الشبل جابر بن سالم بن فاران المري يتقدم مع مخوف على رابع الأسماء. خامس المراكز هرمز هجن المرخية وعوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي في عملية التضمير مع خامس المراكز. هكذا هي النتيجة الأولى مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والمندفعة. ونعود مع البداية. هياض هجن الشحانية والمشاقب يقدم لنا هياض، والفارع أيضا بشعار هجن الشحانية. المشاقب يدفع هنا بهياض والفارع على البداية وعلى أيضا ثاني الأسماء محمد بن خالد العطية. وثالث الأسماء القادم والمنطلق مخوف هجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري يتقدم مع مخوف على ثالث الأسماء. رابع المراكز القادم هرمز هجن المرخية عوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي مع رابع الأسماء ورابع الشعارات. خامس المراكز وصل لهب قادم هجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري يتقدم مع لهب على خامس الأسماء وخامس الشعارات. هكذا هي النتيجة الثانية مشاهدينا متابعينا الأعزاء عبر قناة الريان الفضائية الناقلة لأحداث وتحديات ومنافسات هذا المساء. منتصف المسافة 3 كيلومترات تنقضي ويتبقى لنا 3 كيلومترات أخيرة وخطيرة. هياض على المقدمة وعلى الصدارة هجن الشحانية محمد بن خالد العطية المشاقب يشاقب في هذا الانطلاق المميز. ثاني الأسماء أيضا الفارع بشعار هجن الشحانية محمد بن خالد العطية. وثالثا وصل لهب قادم بشعار هجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري يقدم لنا لهب. رابعا هرمز من الجانب الآخر هرمز بشعار هجن المرخية عوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي. وخامس المراكز جازم وأول نداء لجازم هجن الشحانية محمد بن خالد العطية يتقدم المشاقب على خامس الأسماء وخامس التحديات مع جازم. ها هي الأسماء وأرى أسماء وشعارات خلف دائرة النداء والإذاعة نترقبها في الأمتار القادمة والأمتار الحساسة في هذه الأجواء الرياضية المميزة. الله الله لهب غير وانطلق
إلى أول الأسماء. لهب هجن الشحانية، الشبل جابر بن سالم بن فاران المري يتقدم مع لهب لايحة ال2 كيلومترات ما تفصلنا عن الناموس وعن الانتصار. يوكن ستيشن عند خط النهاية. لهب يتقدم بشعار هجن الشحانية، الشبل جابر بن سالم بن فاران المري ثاني الأسماء. من الجانب الآخر هياض بشعار هجن الشحانية، محمد بن خالد العطية المشاقب يتقدم مع هياض على ثاني الأسماء. ثالثا الفارع هجن الشحانية محمد بن خالد العطية، وأيضا هرمز هجن المرخية عوض بن سعيد بن هدوب بن محمد الوهيبي يتقدم مع ثالث الأسماء. رابع الأسماء جازم هجن الشحانية محمد بن خالد العطية، وخامس الأسماء الفارع هجن الشحانية محمد بن خالد العطية يتقدم مع خامس الأسماء وخامس الشعارات. ولكن لهب يتقدم بشعار هجن الشحانية، والشبل جابر بن سالم بن فاران المري يقدم لنا لهب على رأس حربة هذا الشوط. ثاني الأسماء هياض هجن الشحانية محمد بن خالد العطية المشاقب، والشبل. ثالث الأسماء هرمز هجن المرخية عوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي، ورابع المراكز جازم هجن الشحانية محمد بن خالد العطية، وخامس الأسماء وصل معراض هجن المرقاب عبد الله بن محمد بن صغير المحاربي. ولكن أجواء الكيلومتر الأخير والخطير بدأ الانطلاق إلى الفوز وإلى الانتصار وإلى السيارة. يوكن ستيشن عند خط النهاية. لهب هجن الشحانية، الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. من الجانب الآخر هياض هجن الشحانية المشاقب محمد بن خالد العطية. هرمز هجن المرخية تنطلق مع ثالث الأسماء عوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي، ورابعا جازم هجن الشحانية محمد بن خالد العطية. ولكن لهب مع الفوز مع الانتصار بدأ بالانطلاق. لهب هجن الشحانية، الشبل جابر بن سالم بن فاران المري يتقدم مع لهب. الشبل مشكور يا الشبل، تهانينا والناموس لهجن الشحانية على فوز لهب. ونهني أيضا الشبل جابر بن سالم بن فاران المري من يقدم لنا لهب في هذا الأداء المميز. تهانينا والناموس من هذه اللحظات، تهانينا والناموس لهجن الشحانية وإلى الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. فتهانينا والناموس. ثاني الأسماء هياض هجن الشحانية محمد بن خالد العطية، وثالث الأسماء هرمز بشعار هجن المرخية عوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي، ورابع المراكز جازم هجن الشحانية محمد بن خالد العطية، وخامس الأسماء معراض بشعار هجن المرقاب عبد الله بن محمد بن صغير المحاربي. هكذا هي النتيجة مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة. تهانينا والناموس لهجن الشحانية على فوز لهب، والتوقيت الزمني ولحظة وصول لهب إلى خط النهاية. ها هو لهب مشاهدينا متابعينا الأعزاء عبر قناة الريان الفضائية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية على فوز لهب. التوقيت الزمني 9 دقائق 11 ثانية 54 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس للشبل جابر بن سالم بن فاران المري من قدم لنا لهب. ثاني الأسماء هياض هجن الشحانية 9 دقائق 12 ثانية 74 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن خالد العطية. ثالثا هرمز هجن المرخية 9 دقائق 13 ثانية 54 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لعوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي من قدم لنا هرمز. فتهانينا والناموس للجميع.
الرحيم. بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، انطلق على بركة الله 9 أشواطنا، وليكون بذلك شوط الختام في منافسات هذه الأمسية المميزة على ميدان الشحانية لسباقات الهجن ضمن تحديات مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه. ينطلق شوط الختام بجديد التحدي والإثارة على مدى 6 كيلومترات. سنتابع مع حضراتكم مشاهدينا الكرام انطلاقات مميزة وتحديات رائعة مع هجن أصحاب السمو الشيوخ والسعادة. نتابع مسار هذا الشوط. الجائزة نيسان بترول ستيشن اكس اي مقدمة في تحديات ومنافسات هذا الشوط. نبدأ مباشرة بالتعرف على ال5 الأسماء المتقدمة. ضجة في مقدمة الشوط من هجن الشحانية ويضمرها المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية الذي يقدم لنا ضجة في مقدمة الشوط. النقلة مع المركز الثاني لنتابع في ثاني المراكز أو تابع التواجد والانطلاق في هذه اللحظات من كحيلة اللي تقدمت في هذا الأداء الجميل من هجن الشحانية ويضمرها الذهبي سالم بن فاران المري. بينما على المركز الثالث في ثالث المراكز الذيبة متواجدة على المركز الثالث من هجن الشحانية ويضمرها المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. في المركز الرابع وتابع الرمضة التي تتقدم بشعار هجن الشقب والمنطلقة في رابع المراكز يضمرها سالم بن جابر بن محسن الجربوع المري. يتواجد البطل مع تحديات الرمضة في المركز الرابع وخامس المراكز. المركز الخامس وتابع التواجد في هذه اللحظات من نفلة من هجن الشقب منطلقة في مستوى المركز الخامس، أيضا يقودها سالم بن جابر بن محسن الجربوع المري. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء لل5 المراكز المتقدمة، ال5 الأسماء المندفعة في تحديات أول نداءنا في مسار هذا الشوط. في تحديات هذا المساء نتابع انطلاقات والأجمل مع سن الإذاعة في تحديات هجن أصحاب السمو الشيوخ والسعادة في أجواء استثنائية مميزة على ميدان الشحانية لسباقات الهجن. نسير مع تحديات شوط الختام. البداية والمقدمة ضجة في مقدمة الشوط من هجن الشحانية بقيادة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية الذي يقود تحديات ضجة في المركز الأول في الصدارة الأولى. بينما على المركز الثاني أو تابع التواجد هناك في ثاني المراكز من الذيبة اللي تتقدم في هذه اللحظات بشعار هجن الشحانية ويضمرها أيضا المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية من يتواجد مع تحديات الذيبة في المركز الثالث. وتابع الانطلاق والتحدي من كحيلة اللي خذت المركز الثالث العايدة ملكيتها أيضا لهجن الشحانية ويضمرها الذهبي سالم بن فاران المري. ننتقل مباشرة إلى المركز الرابع. إذن في المركز الرابع مشاهدينا الكرام أو تابع الانطلاق والتحدي الجميل في هذه اللحظات. وصول من نفلة اللي بدأت تتقدم من هجن الشقب يضمرها سالم بن جابر بن محسن الجربوع المري. في المركز الخامس القادمة أيضا في هذه اللحظات حضور والحاضرة بشعار هجن الغرافة السعيد بن راشد الزعبي. هذه النتيجة لل5 المراكز في ثاني ندى مشاهدينا الأعزاء. بينما نذكر بأن التتويج بعد نهاية هذا الشوط، التتويج بأشواط رموز هذه الليلة سيكون أيضا بتوفيق الله بعد نهاية هذا الشوط. مشاهدينا الأعزاء نسير مع تحدياتنا ومع هذه الإثارة ومع هذه الانطلاقة، انطلاقة شوط الختام. تابع التحدي هناك من ضجة في مقدمة الشوط في المركز الأول والصدارة الأولى من هجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. يتابع انطلاق الضجة في المركز الأول والصدارة الأولى، ولكن
ولكن شوف التحدي والانطلاق الجميل ايضا من خلال تواجد الذيبه من هجن الشحانيه بقياده المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطيه، ولكن كحيله اسرعت في هذه اللحظه من هجن الشحانيه. بدا الذهبي يسير بتحديات كحيله مع ايضا الانطلاق الاخير من ال 1200 متر الاخير. كحيله بدات تسير بتحديات جديده من هجن الشحانيه بمتابعه الذهبي. وفي المركز الرابع وتابع تصويت من هجن الشحانيه مع المشاغب. وفي المركز الخامس نفله من هجن الشقب سالم بن جابر بن محسن الجربوع المري. هذه النتيجه عوده الى البدايه في اجواء الكيلومتر الاخير. المشاغب بدا يسير بفارق بينه وبين بقيه الاسماء ليؤمن الناموس والانطلاق مع تحديات وانطلاق الضجه. في المركز الاول عصاتها في الابطان، الدفع ذاتي والاداء تلقائي. ياهو تحدي مع القمه مع ضجه مع شعار هجن الشحانيه. هذه ضجه مشاهدينا الاعزاء تستعرض هنا في اللحظات الاخيره منطلقه نحو الناموس والانتصار، حاضره بقوه في هذا الشوط، شوط الختام. النيسان بترول ستيشن هناك مع ضجه مع تحديات هذا المسار من هجن الشحانيه. محمد بن خالد بن عبد الله العطيه يطير بناموس شوط الختام مع ضجه مع هذا الاداء الجميل والعصا في الابطان بدون اوامر ولا تعليمات، تسيطر على مسار الشوط باريحيه تامه. تهانينا لهجن الشحانيه والتهنئه موصوله للمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطيه الذي قدم لنا ضجه في شوط الختام. تهانينا والناموس لحظه الوصول الى خط النهايه. الذيبه من وصل ثانيا من هجن الشحانيه مع المشاغب. وفي المركز الثالث وصلت الذيبه او كحيله في المركز الثالث من هجن الشحانيه بقياده الذهبي سالم بن فاران المري. وفي المركز الرابع وصل التصويت من هجن الشحانيه مع المشاغب. وفي المركز الخامس الوصول من حضور من هجن الغرافة سعيد بن راشد الزعبي. هذه نتيجتنا مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل. نعود مع ملخص شوطنا الماضي. هذه ضجة مشاهدينا الاعزاء من وصلت مع اللحظات الاخيرة لتؤكد الفوز والانتصار. ناخذ توقيتها الزمني عموما قطعت مسافة 6 كيلومترات في فترة زمنية مقدارها 9 دقائق 4 ثواني 73 جزءا من الثانية. تهانينا لهجن الشحاني والتهاني موصولة للمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. أما المركز الثاني فوصلت الذيبة من هجن الشحانية أيضا بقيادة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. وفي المركز الثالث في ثالث المراكز مشاهدينا الأعزاء من وصلت كحيلة. يا مخرجنا يا بن خزينة عطنا المركز الثالث وتوقيتها الزمني. كحيلة مشاهدينا الأعزاء من وصلت في المركز الثالث. المركز الثالث من وصلت كحيلة من هجن الشحانية. وهذه لحظة الوصول 9 دقائق 10 ثواني 81 جزءا من الثانية. تهانينا لهجن الشحانية والتهنئة موصولة للذهبي سالم بن فاران المري. إذا مشاهدينا ومتابعينا الكرام هكذا انتهت قصة شوط الختام. بينما في هذه اللحظات يسرني أن أنقل الكلمة والمايك إلى الزميل مطلق العنز. شكرا سلطان. أيها الإخوة المتابعون مشاهدينا الكرام في كل مكان أسعد الله مساءكم مجددا. أنا أحييكم في لحظات التتويج في هذا المساء في هذه الأمسية الرياضية ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه. نتابع هذه اللحظات ولحظات تتويج سن الحقائق في الأشواط الخاصة بهجن أصحاب السمو الشيوخ والسعادة. في هذه الأثناء نتابع اللحظات المميزة ولحظات الذهب والتتويج في هذه الأمسية وشعار الشحانية الذي خطف الشلفة الذهبية الخاصة بشوط الحقائق الابكار. وكانت نبأ حاضرة بقيادة المضمر جابر بن سالم بن فاران تتوج في هذه اللحظات بالشلفة الذهبية. ويتقدم شبل المضمرين جابر بن سالم بن فاران الذي خطف مع نبأ ناموس الشوط الرئيسي المفتوح. هذا جابر بن سالم شبل المضمرين مع سعادة عبد الله الكواري نائب رئيس اللجنة
المنظمة لسباقات الهجن وشعلة النشاط مبارك بن محمد البادي قرهود الذي خطف الخنجر الذهبي الخاص بالقعدان في شوط مفتوح رئيسي بقيادة أيضا شبل المضمرين جابر بن سالم بن فاران يتوج بالخنجر الذهبي بعد تتويجه بالشلفة شلفة نبا في الشوط الرئيسي المفتوح. إذن شوطين رئيسيين مفتوحة خطفهما شبل المضمرين مع الشعار الأدعم الكبير. حضرت الشاعرة في شوط الإنتاج الإبكار وهجن المرخية والمضمر عوض بن هدوب الوهيبي مضمر الشاعرة التي خطفت الشلفة الذهبية الخاصة بالإنتاج وتتويج مضمر الشاعرة قائدها ومضمرها الذي قادها إلى الذهب في أمسية ولا أروع مهديا شعار هجن المرخية هذا الناموس الذي يستحقه شعار هجن المرخية. إذن شوطنا الرابع في هذه الأمسية ميار بشعار هجن أم الزبار وبقيادة المحنك عبد الله بن علي بن سلامة الهاجري الذي قاد ميار بكل ثقة خاطفي الخنجر الذهبي وهذا حمد بن علي بن سلامة الهاجري وراشد بن سلامة والمحنك ومبارك بن علي بن سلامة في لقطة تذكارية ولا أروع مع الذهب اليوم ذهبي ميار وهذا المضمر المحنك عبد الله بن علي بن سلامة الهاجري. أهنيهم على هذا الفوز أهني الوالد علي بن سلامة الهاجري على هذا الانتصار في هذا المهرجان. تهنئة لهجن أم الزبار على تقديم النوعيات الذهبية في هذا العالم الساحر. متابعينا مشاهدينا الكرام ننتقل إلى رموز الجذاع في هذا المساء ويتقدم مضمر رشيدة الهادي سعيد بن عبد الهادي الشهواني مع شعار هجن الشقب خاطفة الشلفة الذهبية الخاصة بالإبكار المفتوح في منافسة ولا أروع مهدية هذا الناموس لمالك هجن الشقب سعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة آل ثاني داعمي ومالك هذه الإمبراطورية الكبيرة وأيضا خنجر مبلش الفائز في الشوط الرئيسي المفتوح مع المضمر الهادي سعيد بن عبد الهادي الشهواني. إذن الشلفة والخنجر الذهبي بقبضة سعيد بن عبد الهادي الشهواني وتهانينا على الهواء مباشرة نزفها لداعم هذا الشعار سعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة آل ثاني على هذا الفوز والانتصار. شفوف في شوط الابكار العمانيات بشعار هجن الشحانية مع شبل المضمرين جابر بن سالم بن فاران والشلفة الذهبية الخاصة بهذا الرمز وهذا الانتصار وهذا الفوز الذهبي. يتقدم الذهبي سالم بن فاران المري مستلما هذه الشلفة الذهبية مع شعار هجن الشحانية وفوز شفوف. متابعينا مشاهدينا الكرام الخنجر الذهبي الخاص بالقعدان العمانيات مع كفو بشعار هجن الشحانية وبقيادة شبل المضمرين هذا الشبل اللي خطف 4 رموز في هذا المهرجان شبل المضمرين وخنجر كفو تهانينا والناموس. بينما شلفة شفوف هذه شلفة شفوف هو مضمر شفوف على كل حال شفوف خطفت الشلفة هذا كهرمان ومضمر كهرمان وخنجر كهرمان مع محمد بن خالد بن عبد الله العطية والخنجر الذهبي الخاص بالقعدان الإنتاج مع كهرمان. تهانينا والناموس لكل الفائزين. قبل لحظات كان سالم بن فاران المري مستلم لخنجر أو الشلفة الخاصة بالإبكار الإنتاج مع الصغيرة
التي حققت الشلفة الذهبية الخاصة بالإبكار الإنتاج. تهانينا لمؤسسة هجن الشحانية على هذا الفوز المستحق. شكرا لسعادة عبد الله الكواري نائب رئيس اللجنة المنظمة لسباقات الهجن، وشكرا أيضا لشعلة النشاط في ميدان التحدي أخي مبارك بن محمد البادي مدير السباقات والأنشطة في ميدان الشحانية. تهانينا والناموس للجميع. وهذه متابعينا مشاهدينا الكرام قائمة بالأسماء التي فازت في هذه الأمسية، أمسية الجذاع وهجن أصحاب السمو والشيوخ والسعادة. رشيدة الفائزة بالشلفة الذهبية الخاصة بالشوط المفتوح، ومبلش خاطف الخنجر الذهبي في الشوط المفتوح، وشفوف حققت التوقيت الأفضل في هذا المساء الفائزة بالشلفة الخاصة بالعمانيات، وكفو الفائز بالخنجر الذهبي الخاص